صباح الفل يا شباب، يا رب تكونوا بخير. احنا في نهاية المشوار. طبعا الكلمة في حد ذاتها لما حد يقول لك انت خلاص في النهاية هتحس احساس من اتنين. الاحساس الاول خلاص اخر مادة ما تتذاكرش وخلاص فرحانين بغض النظر عن اللي يحصل في الاحياء، انا عايز اخلص وزغاريت وبتاع وافراج واللمب خلاص طالع براءة والكلام ده كله. صدقني انا كمان معاك. في احساس تاني، الاحساس التاني ده ويا ريت بعد ما تفرح بالاحساس الاولاني هو ده اللي يغلب عليك، ان انا عايز اللي بيحصل في الاحياء يكمل ايه يا دكتور؟ ده انا عكيت، ده انا سويت، ده انا حليت حلو، ماليش دعوه. انا عايزه يكمل اللي كنا بنعمله. انت نسيت احنا عملنا ايه؟ احنا عملنا ما لا يعمل في ماده زي ماده الاحياء. انتوا وصلتوا لحاله من الرضا عن مستواكم في ماده الاحياء، لان احنا ما سيبناش حاجه ما تتعملتش. وده اللي انا عايزك توصل له. ما تجيش على اخر حاجه وتكسل. اعصر ليمون يا صاحبي، اعصري شوال ليمون يا دكتوره. معلش انا عارف ان انت ممكن تكون بتتريق عليا دلوقتي، دكتوره ايه ما اللي حصل. لا صدقني انت مش عارف خطه ربنا في حياتك ايه الى الان. فلو سمحت كمل مجهودك للاخر، كمله للاخر، سيبه يكمل للاخر عشان ما طولش عليك. الاجزاء بتاعت ليالي الامتحانات هتكون مقسمه معاك في الفيديوهات عندك في الابليكيشن الى 4: ضعف حركه هرمونات في 1، تكاثر ومناعه في 1، دي ان ايه وار ان ايه في 1، الشوامل في 1 لوحده. كل جزء من دول محتاج منك تفصص لو سمحت السؤال على مهلك، لانه متجمع لك من كذا مصدر. المذكره هنا مش جايه لك من مصدر واحد، لا هنا جايه لك من كذا مصدر. مصادرك كانت ايه يا دكتور في الحته دي؟ ما بين امتحانات سنين سابقه، ما بين حاجات معمول لها اعاده صياغه، ما بين اسئله قناه مدرستنا، ما بين كتاب التفوق الاساسي، ما بين كراسه التفوق النهائيه، ما بين كتاب الدليل، ما بين كتاب الامتحان معمول له اعادات صياغه. انت في اسئله هتشبه عليها وفي اسئله انت اول مره هتشوفها، لكن الافكار في حد ذاتها منهجيه سهله تتحل ما فيهاش مشكله، لكن رسمه جديده، فكره السؤال جديده، لفظ السؤال جديد، هو ده اللي احنا عايزين نشوفه في الفتره دي. عشان كده اعمل لك كده كوبايه شاي كوبايه قهوه وتعالى لي نخش واحده واحده. المذكره هتكون متقسمه معاك يا صاحبي كالتالي: اول حاجه خالص الدعامه والحركه، ولو دخلت جوه اسئله الدعامه والحركه هتلاقيها برضو متقسمه. اول جزء انا مرتبه لك دعامه فسيولوجيه وتركيبيه، بعد كده الدعامه، بعد كده الحركه، بعد كده مقالي. نفس الكلام هتلاقيه فين؟ نفس الكلام هتلاقيه في الهرمونات، نفس الكلام هتلاقيه فين؟ نفس الكلام هتلاقيه في التكاثر، وهكذا لغايه لما يخلص خالص في الاخر خالص الشوامل. الفتره دي محتاجه منك زي ما قلت منك حل معايا، اعرف غلطاتك لو سمحت. لو انت واحد حضرت معانا الجزء ده في القاعه، يبقى انا محتاج منك دلوقتي انك تفوكس على غلطاتك، تشوف انت غلطت في ايه. لكن انا واحد اونلاين، انا واحد من محافظه تانية ما شفتكش النهارده او بكره او في الايام اللي فاتت في القاعه او في السنتر، يبقى انا مطالب منك دلوقتي انك تشوف الحاجات دي بالتفصيل واحده واحده. يلا نشوف. تعال نفتكر كده مع بعض شويه حاجات ليها علاقه بالدعامه. اولا الاجزاء بتاعه الاختيارات، يلا نخش. توجد الخلايا الحجريه في كل مما ياتي ما عدا. دكتور ما هي الخلايا الحجريه؟ دي الخلايا اللي كانت مغلظه بمادتين، السليلوز والليجنين. ماده السليلوز وماده الليجنين دول كانوا بيتغلظوا فين؟ في الخلايا السكليرانشيميه او الخلايا الحجريه. طب موجوده فين؟ موجوده في لب ثمره الكمثرى. ماشي اختارها؟ لا. موجوده في لب ثمره الجوافه. ايوه اختارها؟ لا اللي هو البذره يعني. الجدار الخشبي لثمره البندق موجوده، لكن هل موجود في جذر النبات؟ لا. جذر النبات ده اجزاء بشره، اجزاء قشره، ثم الاجزاء اللي تنتقل بعد كده الى الوعاء الخشبي. ما كانش فيه الجزء التدعيمي منها هنا، كانت موجوده في الباقي. عشان كده موجوده في كل مما ياتي ما عدا جذر النبات. نركز مع بعض لو سمحت. النباتات الصحراوية لها تكيفات مختلفة لتقليل فقدان الماء والحفاظ على انتفاخ الخلايا. تقدر تقول كده ان هي بتحاول تحافظ على الدعامة الفسيولوجية. على سبيل المثال بيحافظوا على الدعامة الفسيولوجية ازاي؟
وجود اوراق متحوره الاشواك لتقليل مساحه سطح النتح، صح. كون ان هم يحولوا الورقه من منظرها ده لمنظر الشوكه ده، يبقى هنا عدد الصغور هيقل، فالنتح يقل، فالميه تحتفظ. كل ده صح. طب نكمل يا دكتور كده نختار الف. لا استنى، يمكن تغير رايك. وجود طبقات كيوتين سميكه لمنع فقد الماء، صح برضو. وجود اوراق صغيره ذات عدد قليل من الصغور، صح. كل ده صح. يبقى جميع ما سبق كل دي من الوسائل اللي المفروض ان النباتات الصحراويه بتعملها علشان خاطر تبتدي تقلل من النتح، علشان خاطر ما تموتش نتيجه الجفاف. عشان كده كانت جميع ما سبق. رقم 3، الشكل الذي امامك يبين التغير في حجم خلايا ورقه نبات عشبي على مدار يوم كامل. ادرسه ثم اختر المراحل التي تدل على فقد الخلايا توترها. سؤال: حجم الخليه ده لما يزيد الميه بتزيد، يعني الدعامه الفسيولوجيه بتزيد. طب انا عايزها تفقد توترها. تفقد توترها يعني ايه يا دكتور؟ يعني هي بدأت معاك في ان هي تفقد التوتر دوت وتفقد الميه. يعني ايه تفقد التوتر؟ يعني تفقد دعامتها بالظبط الفسيولوجيه. ورينا فين الجزء اللي حصل فيه فقد الدعامه الفسيولوجيه، يا اما من A ل B يا اما من B ل C. مين موجوده معاك اهي؟ A B، الفقد بتاع الدعامه الفسيولوجيه اللي فيه. الشكل اللي قدامك خليتين نباتيتين ألف وب في قشرة الجذر. استخدم البيانات الموضحة وقول لي مين ينقل المية لمين. الضغط الأسموزي هنا 10 وضغط الامتلاء 7. طيب الضغط الأسموزي هنا 8 وضغط الامتلاء 3. هتاخدها من الضغط الأسموزي هتغلط، هتقول أصل الضغط الأسموزي بتاع ده أكتر من الضغط الأسموزي بتاع ده، يبقى المية تتسحب كده. لا، غلط. ليه؟ في حاجة اسمها فرق الضغوط. فرق الضغوط هو هنا اللي هيخليك تختار الإجابة العكسية. هنا 3 فرق الضغط، هنا 5 فرق الضغط، يبقى فرق الضغط الأسموزي أكبر ناحية ب. عشان كده المية تتسحب من ألف إلى ب، ينتقل المية من ألف لب، هي الإجابة الصح. طبعا مفيش ما بينهم اتزان. ولا ينتقل الماء، لا ينتقل، لان دي خلايا في القشره اذا تسمح عادي خالص، لان مفيش اي اجزاء تحول ضد انتقال الميه. لكن الفكره اللي هتخليك تعكس اجابتك هو لو كان شال ضغط الامتلاء كنت تختار، لكن ضغط الاسموزي ناقص ضغط الامتلاء هنا كام؟ ضغط الاسموزي ناقص ضغط الامتلاء هنا كام؟ لان هنا 5 وهنا 3، يبقى الب اكبر، يبقى الاجابه تنتقل الميه من الف لب. 5. الشكل التالي يمثل طحلب السبيروجيرا في وسطين مختلفين. واضح ان طحلب السبيروجيرا هنا منتفخ ليه كرش كده، واضح ان طحلب السبيروجيرا هنا منكمش، فقد دعامته الفسيولوجيه. امتصت طحلب الماء في الشكل ب بالخاصيه الاسموزيه؟ لا، ده فقدها، وبالتبعيه جميع ما سبق غلط. زاد حجم خليه الطحلب في الشكل الف، ايوه، لان الماء في الوسط مالح. ما هو لو مالح كان اللي يخليه ينتفخ بالعقل كده، يبقى دي غلط. يبتعد الغشاء البلازمي عن جدار الخليه لفقد الدعامه، صح، معناها ينكمش، وهي دي الاجابه. 6. الامتصاص مدينه اللون الاسود المتصل، النتح مدينه اللون الاسود المقطع. احنا في علاقه ما بين الامتصاص والدعامه الفسيولوجيه؟ علاقه طرديه. طب هل في علاقه ما بين النتح والدعامه الفسيولوجيه؟ علاقه عكسيه. يبقى معنى كده ان هنا هتلاقي الامتصاص اكتر من النتح، يبقى هنا في زياده في الدعامه الفسيولوجيه. طب هنا النتح اكتر من الامتصاص، هنا هتلاقي نقص في الدعامه الفسيولوجيه. معنى كده ان النبات عند النقطه س يعاني من الذبول؟ لا، ده عند ص. النبات عند النقطه ص مستقيم؟ لا، ده عند س. النبات عند النقطه ص يفقد دعامته الفسيولوجيه ولا عند س يفقد دعامته الفسيولوجيه؟ لا، عند ص. س يكتسب الدعامه الفسيولوجيه لان امتصاصه اكتر. معنى كده ان الاجابه الوحيده اللي ممكن تنفع معاك هي ج. 7. اي الاعمده البيانيه التاليه يعبر عن الضغط الاسموزي للنباتات الارضيه الملحيه والتي يسبب اكتسابها الدعامه الفسيولوجيه؟ سؤال: النباتات دي عشان تمتص ميه لازم يكون ضغطها الاسموزي ايه؟ ما هو الضغط الاسموزي؟ تركيز ذائباتها، قوة الشفط اللازمة لسحب المية لازم تكون عالية عشان تسحب مية كتيرة. طب معنى انها تكون عالية وتسحب مية كتيرة، دور على اكتر واحد ضغط اسموزي هو اللي تختاره. د.
معنى كده ان ده اعلى ضغط اسموزي، اعلى قوه سحب للماء عشان يفضل يحافظ على الدوامه الفسيولوجيه. تخيل لو ضغط الاسموزي بتاعه قليل، تخيل لو الف مثلا، مش هيسحب، ما انت ذائبتك قليله، يعني ميتك كتيره يا نصاب، يبقى انت تسحب ميه مني ليه؟ كده انت هتفقد، اديني، ده انت في تربه صحراويه ملحيه. عشان كده دال هي الاجابه. ما الذي يميز الدعامه التي تغطي خلايا بشره الورقه اللي هي الكيوتين عن الدعامه المتكونه في الحالق الملتف حول ساق النبات الخشبيه؟ الاثنين تركيبيه بالمناسبه. عشان كده نوع الدعامه ما ينفعش تعتبر دعامه مؤقته، لا تتناول الخليه ككل، لا المفروض تتناول الخليه كلها، المفروض تتناول اجزاء منها، تتناول الخلايا كلها. دي كانت الدعامه الفسيولوجيه. يبقى معنى كده توقيت التكوين، امتى اتكونت بتاعه الدعامه الفسيولوجيه بتاعه البشره اثناء التكوين، لكن الثانيه عقب الالتفاف والتموج. يبقى معنى كده ان التمويجه دي خدت وقت، يبقى توقيت التكوين هو كان الاجابه. اي رسومات البيانيه التاليه يعبر عن العلاقه بين الدعامه الفسيولوجيه وسرعه الانسياب السيتوبلازمي؟ سؤال مكرر وحافظينه، العلاقه طرديه. انا نسيته، فكرني. جه منين؟ جه من ان الخليه النباتيه يبقى شكلها عامل كده، جدار وغشاء وادي الفجوه العصاريه. لما بتكتسب دعامه فسيولوجيه بتضغط على البروتوبلازم، فلما تضغط على البروتوبلازم ده ما كانش ثابت، ده كان بيلف في حركه دورانيه. الحركه الدورانيه بتاعته ايه؟ هتزيد نتيجه الزياده في الدعامه والضغط عليها، فلما يزيد عليها كده يبتدي سرعه دوران السيتوبلازم يلف بسرعه. عشان كده تلاقي ان في الاخر خالص تلاقي ان الجزء ده بدأ يلف بسرعه. عشان كده العلاقه ما بينهم علاقه طرديه، والعكس صحيح. لو فقدت الدعامه الفسيولوجيه محدش يضغط على السيتوبلازم، سرعه دورانه هتقل. بس اي الحركات في النبات ليس لها علاقه بالتغير في مستوى الاكسنات، يعني حركه ليها علاقه بالاسموزيه. ما هي لو ما كانش ليها علاقه بالاكسنات هيبقى ليها علاقه بالاسموزيه. اللي ما لهمش علاقه بالاكسنات وليهم علاقه بالاسموزيه اتنين: اللمس والنوم واليقظه. مفيش لمس في الاختيارات، حلو، يبقى النوم واليقظه. لكن حركه المحلاق اكسنات، جذر النبات نحو الماء، الساق نحو الضوء، ده انتحاء، والانتحاء قوامه اكسنات. ما النتيجه المترتبه على نقص معدل امتصاص الماء في نبات المستحيه؟ لما الامتصاص يقل يحصل ايه؟ تفقد الدعامه الفسيولوجيه. فين كلمه تفقد الدعامه الفسيولوجيه؟ اهي: تدلي اوراقها وسيقانها. لكن يزداد معدل النتح؟ لا، ده يقل، ده ما عنديش ميه. نقص تركيز الاملاح؟ بالعكس ده هيزيد. انتحاء الجذر ناحيه الماء؟ كل الكلام ده بتقوله يا دكتور لو كان في اختلاف في تاثير كميات الميه تحت في التربه، لكن انا بقول لك ان انا الميه عندي الممتصه قليله اصلا، عشان كده يحصل فقد في الدعامه الفسيولوجيه، وهي دي الاجابه. العلاقه بين ضغط الامتلاء وسمك الجدار الخلوي. انا لما ابتدي اكسب ضغط امتلاء الجدار هيبتدي يتشد، حلو، سمكه هيحصل له ايه؟ هيبتدي يرفع. لما ابتدي يرفع يعني السمك بتاعه ايه؟ هيقل، عامل زي الاستيك. لما تشد الاستيك السمك بتاعه يقل. معنى كده ان العلاقه ما بين ضغط الامتلاء وسمك الجدار علاقه عكسيه. طب طول الجدار طرديه، دي غير دي. جميع ما يلي يزيد من قدره الخليه النباتيه على الاحتفاظ بالدعامه الفسيولوجيه ما عدا ايه؟ كل اللي قدامك يخلي فيه دعامه، ما عدا واحده مالهاش دعوه بالدعامه: انخفاض درجه حراره الوسط. طب ده معناه ان النتح هيقل، يبقى مفيش فقد للميه، يعني في دعامه، اختارها؟ لا. نقص شده الاستضاءه، ده معناه ان الدعامه الفسيولوجيه هتقل، هتظل محافظ عليها لان النتح بيقل، اختارها؟ لا. قله عدد الصغور لما تقل النتح يقل، الدعامه الفسيولوجيه يظل محتفظ بيها. مين الوحيده اللي هتفضل ثابته؟ قله عدد الشعيرات الجذريه. لما الشعيرات الجذريه عددها يقل ايه اللي يحصل؟ مفيش امتصاص. معنى ان مفيش امتصاص يبقى معنى كده الدعامه الفسيولوجيه تفقد، يبقى كله بيحافظ ما عدا دي. السؤال اللي بعده بيقول لك: يرجع اكتساب السيقان الخشبيه الدعامه التركيبيه الى ترسيب ماده ايه، بينما اوعيه الخشب الى ترسيب ماده ايه؟ السيقان الخشبيه تفرق ايه عن الاوعيه الخشبيه؟ السيقان الخشبيه دي يعني شجره، جذع نخله، جذع شجره، ده بيبقى فيه السيوبرين في الطبقات الفلينيه، قشطه. يبقى معنى كده الف مستبعده
لكن الباقي معاك لان هم كلهم اولهم سيوبرين. طيب اوعيه الخشب دي موجوده في اي نبات، اي نبات وعائي لازم يكون فيه وعاء خشب اللي هينقل له الميه والاملاح. ده بيبقى مغلظ بماده ايه؟ الليجنين، مش السيوبرين بقى. السليلوز لا لان ده بيبقى في الكولانشيمي، السيوبرين تاني لا لان هي الاجابه كده هتبقى دي. تم وضع 4 شرائح من البطاطس متساويه الحجم كلهم 3.5 سم، ماشي، في محاليل مختلفه التركيز وتم تركها لمده ساعتين. ثم تم حساب حجم الشرائح بعد كده، لقينا اللي كش، لقينا اللي زاد، لقينا اللي ثبت. خليك معايا، اي المحاليل كان الاعلى تركيزا. يعني ايه كان الاعلى تركيزا؟ ميته قليله، سائباته كتيره. انت قلت لي ميته ايه؟ قليله. عمل ايه في شريحه البطاطس؟ هيخليها تكش لانه هيسحب منها الميه. فين الشريحه اللي كشت؟ التي تجعل الشريحه 2.8، خدت منها الميه لان هي اصلا ميتها ايه؟ قليله. طب سؤال، مين اللي كانت الاقل تركيزا؟ يعني اللي ميتها كانت كتيره تدي للبطاطس وتخليها اكثر انتفاخا، يبقى دي الاعلى تركيزا، دي الاقل تركيزا. ده لو سالك بقى بالعكس، فهمني؟ دي غير دي. تمام، هنشوف سؤال بعده. سؤال 16، عدد صور الحركة في القلقاس. القلقاس ده من النباتات اللي بنسميها ايه؟ نباتات كرمات. حلو. في صورتين ثوابت في اي نبات، انتحاء ودورانية سيتوبلازمية، ما تنساش كده. وبما انه كرمات يبقى عنده الشد بالكسور الشدة. كده كم واحدة؟ 3. يبقى انتحاء، دورانية سيتوبلازمية، الشد بالجذور الشدة. 17، النسبة بين معدل نمو المنطقة الغير ملامسة للدعامة إلى معدل نمو المنطقة الملامسة للدعامة. سؤال، هو المنطقة الغير ملامسة أسرع ولا الملامسة أسرع؟ الغير ملامسة بسبب قوى الاحتكاك. يبقى معنى كده لو أنا جيت أقول معدل غير ملامسة يبقى معدل كبير على معدل الملامسة معدل صغير. كبير على صغير تدي الحاجة قيمة أكبر من الواحد، المعدل أكتر. ادرس الشكل المقابل الذي يوضح بعض انواع الخلايا المدعمه للنبات. دور تاني السنه اللي فاتت، دور تاني 2023. ثم حدد ما الذي يميز الخلايا الموضحه بالشكل لتقوم بالتدعيم. الالياف والخلايا الحجريه. تركيب الخلايا ده اكيد ما فيهاش ميه، ما فيهاش ميه. واماكن توزيعهم. ليه؟ مكان توزيع الخلايا دي مهم. ممكن زي ما انت شفت ممكن تلاقيها في لب الحاجه من جوه، ممكن تلاقيها في القشره من بره زي قشره البندق. عشان كده اماكن التوزيع بتلعب معاك دور. هنا كانت المعيار بتاع السؤال ده. طيب سؤال تاني، كراسة التفوق. امامك مخطط يوضح التراكيب التي ينتقل من خلالها الماء حتى يصل الى الورقه. قول لي يا دكتور ايه دول؟ دي اسمها شعيره جذريه، سي اسمه وعاء خشبي، بي بشرة، الايه طبقة بارنشيمية غير منتظمة الشكل بيسموها نسيج متوسط. كانت على سنة تانية طبعا. عايز نوع الدعامة السائدة في كل واحدة. نبدأ ايه؟ دي فيها دعامة ايه؟ فسيولوجية. هل فيها تركيبية؟ لا. بناء عليه ألف غلط، ده الغلط. أنا يا ب يا ج. حلو. بي طبقة مغلظة بمادة الكيوتين، يعني فسيولوجية وتركيبية، عشان كده ج غلط، يبقى ب هي الإجابة. أكمل. سي مغلظة بمادة الليجنين، تركيبية. دي البشرة الطبقة الشعيرة الجذرية غير مغلظة بأي حاجة عشان تمتص المية بسهولة، يبقى فيها دعامة فسيولوجية برضو. إذن الإجابة ب. يوضح الرسم المقابل جزء من ورقة تحتوي على 3 خلايا متوسطة اسفنجية، يعني زي دول، تحمل أسماء وتوضح الأسهم اتجاه الحركة بتاعت المية بتاعتها. تمام. ما الترتيب الصحيح لقيم الضغط الأسموزي؟ تاني، قيم مين؟ الضغط الأسموزي، يعني المية ولا الذئبات؟ الذئبات. لهذه الخلايا من الأعلى للأقل. أعلى ضغط أسموزي اللي هتسحب، يبقى الآر أعلى واحدة. طب ثم البي خدت من واحدة ودت التانية، ثم الكيو أقل واحدة لأنها ادت 2، يبقى ار بي كيو. الإجابة ب. طب لو قال لك ضغط الامتلاء هتعكس، هتبقى كيو بي ار، لأن الكيو هي اللي بتدي، يبقى هي أعلى واحدة في المية. اللي بعد كده، أمامك رسم بياني يوضح معدل نمو ساق نبات
وجريت عليه عدة تجارب، ادرسوا جيدا ثم أجب أي المراحل التالية تعبر عن نتيجة تجربة عزل القمة النامية عن ساق النبات بواسطة الجيلاتين. ركز لي، لو في جيلاتين النبات ينمو ولا ما ينموش؟ ينمو. ايه ده يا دكتور بس القمة النامية مفصولة. لو كانت مفصولة بالمايكا كلامك صح، لكن طالما مفصولة عن طريق الجيلاتين، الجيلاتين مادة تسمح بنفاذ الأكسنات، إذا ينمو الساق إيه ممكن؟ سي ممكن، وهي الإجابة. طب لو قال لك بدل الجيلاتين المايكا، زي ما عمل في دور تجريبي 2021 بتاع يونيو، سؤال نمرة 9 عندك في كتاب الامتحان، لو جاب لك سؤال زي ده تحله ازاي؟ السؤال ده لما يقول لك بقى المايكا غير ماده غير منفذه، يتوقف ساعتها النمو، يبقى بي ودي، ساعتها كنت هتختار جيم. فاهمني؟ يعني لو قال لك المايكا كنت هتختار مين؟ كنت هتختار جيم. تمام. 22 امامك القطاع عرضي يوضح تركيب ورقه نبات وعائي، اي الاجزاء التاليه يحتوي على دعامه فسيولوجيه ودعامه تركيبيه معا؟ ركز لي، طبقة رقم 1 دي أكيد في الاختيارات طبقة البشرة العليا، وأكيد 4 طبقة البشرة السفلى، يبقى 1 و4. طب أتأكد. ينفع 5؟ 5 ده الوعاء الخشبي مغلظ بمادة الليجنين، يحتوي على دعامة إيه بس؟ فسيولوجية ولا تركيبية؟ تركيبية. طب ينفع 2 و3؟ 2 و3 فسيولوجية بس، يبقى 2 و3 فسيولوجية بس، 5 تركيبية بس. طب 1 و4 هي الإجابة بتاعتي. 23 دخلنا على أسئلة لها علاقة بالدعامة في الإنسان بقى. العظمة التي تصل الهيكل المحوري بالهيكل الطرفي، ركز، علويا، أكيد لها علاقة بالحزام. الترقوة، إمتى كنت هختار الحزام الحوضي؟ لو قال لك سفليا كنت تختار حرقفة، كنت تختار الحزام الحوضي، الكلام ده. من الشكل المقابل الذي يمثل جزء من الهيكل المحوري، النسبة بين x إلى z. إيه ده؟ جزء من الهيكل المحوري، الهيكل المحوري ده كان عبارة عن 3 حاجات: جمجمة، عمود فقري، قفص صدري. تمام؟ حلو. حاجة تحتيها حاجة، ايه الحاجة اللي تحتيها حاجة؟ ما كانش فيه غيرهم، الجمجمة والعمود الفقري، لأن القفص الصدري بيحوطهم. معنى كده ان العظام الغير متحركة اللي يقصدها دي يقصد بيها الجمجمة. طيب ليه حاططهم على 2؟ قاسم الجمجمة معاك لحتتين، امامي وخلفي. الامامي كام؟ الواي 14، الخلفي كام؟ 8. بالمرة الملحقات كانت كام؟ كانت 7، اللي هم ال6 العظيمات السمعية وعظمة اللامي. طب العظمة المتحركة مين يقصد هنا؟ اكيد العمود الفقري. طب سؤال، العمود الفقري كله 26 عظمه، كله بيتحرك؟ لا يا دكتور، في 2 ملتحمين، العجزيه والعصاصيه. يبقى يقصد هنا العظام المتحركه 24 عظمه فقط. انت مش لسه قايل 26؟ هتشيل منهم 2، العجزيه والايه؟ والعصاصيه. يبقى 8 24. هو عايز مين بقى؟ اكس لزد. 8 ل 24 اللي هي كام لكام؟ 1 إلى 3. ب. حل السؤال. من الشكل المقابل حدد ما إذا كان المنظر أمامي أم خلفي وينتمي إلى أي جانب. مبدئيا ده أمامي ولا خلفي؟ الترقوة باينة، يبقى أمامي. بناء عليه خلفي غلط، خلفي غلط. حلو. طالما أمامي بعمل إيه في الرسمة؟ بلف الرسمة على نفسي، يتهيأ لي إن ده كتفي. حط الكتاب على روحك، حط الموبايل على نفسك يا سيدي، هتلاقي إن ده أمامي أيمن. إذن أيسر دي غلط والإجابة دي صح. ألف. أي العظام التالية يعلوها مفصل زلالي وتحتها مفصل غضروفي؟ تاني، يعلوها مفصل إيه؟ زلالي، تحتها مفصل إيه؟ غضروفي. إيه ده؟ فين دي؟ أكيد في قفاك. الزند فوقيها وتحتها زلالي، الرضفة فوقيها وتحتها زلالي. أنا يا عنقية أولى يا عنقية تانية، خليك في العنقية الأولى. طب كده فوقيها الجمجمة زلالي، تحتيها الفقرة العنقية التانية زلالي، يبقى دي ما تنفعش، فوقيها وتحتيها زلالي. نيجي للعنقية التانية بقى، فوقيها الأولى زلالي، تحتيها التالتة غضروفي. هنا الاختلاف. يبقى معنى كده الفقرة العنقية الثانية هي الإجابة. حدد مدى صحة العبارتين التاليتين. جميع عظام الجمجمة بينها مفاصل ليفية. غلط. امال انت هتكلمني ازاي؟
ما انت هتكلمني بمفصل الفك السفلي، مفصل زلالي محدود الحركه، يبقى دي غلط. جميع المفاصل بينها اربطه ما عدا المفاصل الليفيه، يبقى دي برضه غلط. يبقى دي غلط ودي غلط، العبارتان خطأ. كمل. ما اسم العظمه رقم 2 والعظام التي تتمفصل معها؟ عظمه خارجيه من ناحيه صباعك الصغير اسمها عظمه ايه؟ الشظيه. دكتور رسمه وحشه. يا سلام، هو في اخر السنه يجيب لك رسمه حلوه اياك؟ اصحى بيه. طالما شظيه يبقى القصبه دي غلط، القصبه دي غلط. حلو. متمفصله مع الفخذ. يا راجل يا راجل، ده احنا عمالين نهاتي ونعيد ونزيد في مفصل الركبه. مفصل الركبه بيتكون من 3 عظام، فخذ وقصبه ورطفه. الشظيه لا تدخل. يبقى معنى كده برضه جيم غلط، والاجابه اللي صح ده متمفصله مع القصبه ورسغ القدم. هنا حته بتاعت انكل الرجل. اي العبارات التاليه غير صحيحه بالنسبه لعظمتي الساعد؟ مين هم عظمتين الساعد؟ الزند الداخليه والكعبوره الخارجيه. عظمه الكعبوره التي تتصل بطرفها السفلي لها بالطرف العلوي للرسغ. صح. اخترع؟ لا. الكعبوره اصغر حجما من الزند. صح. عظمه الكعبوره خارجيه. صح. الزند مواجه للابهام. الزند مواجه للصباع الصغير. عارف مين المواجه للابهام؟ الكعبوره. يبقى العباره الغير صحيحه وهي الاجابه د، اي المفاصل في الجسم تمثل الشكل ده شبه رزه الباب بيتفتح كده. اديني بعمل لك الاجابه يا اخي. مين اللي بتروح كده وتيجي وتيجي؟ عندك كذا واحد. عندك مثلا ركبه، عندك السلميات، عندك الكوع. يبقى مفاصل الجمجمه طبعا ما تتحركش. دي ممكن نرسمها لك كده، مفاصل الجمجمه دي نرسمها لك بالطريقه دي، وراح اعملها لك كده. مفاصل الفقرات يرسم لك بتاعتين فوق بعض. مفصل الفخذ هيرسم لك كوره في تجويف. صوان الاذن يتميز بايه؟ بنك الاسئله الامتحانيه. صوان الاذن اللي هو ده غضروفي. زياده عدد الخلايا الغضروفيه بها. صح. وزياده عدد الاوعيه الدمويه. يا راجل ازاي لما هو ما فيهوش دم اصلا؟ نقص عدد الخلايا الغضروفيه به وعدم احتوائه. هو مش نقص. طب ما دي غلط. وصول الطعام له يستغرق وقت اطول عن وتر اخيل. صح. عارف ليه؟ لانه بيحصل على غذائه من العظام بالانتشار، من الجلد بالانتشار، زي الاسماك الغضروفيه كده. ينزف بشده عند اصابته بقطع. اياك هو في عظام في اوعيه دمويه. يبقى دي غلط. الوحيده اللي تنفع كده جيم. ازيل الجزء السفلي من ذراع شخص في عمليه بتر الاعضاء. الجزء السفلي من دراع بني ادم يعني ايه؟ يعني اليد، رزغ وكف وصوابع. بعد اجراء العمليه ما العدد الكلي للعظام للهيكل الطرفي لهذا الشخص؟ الهيكل الطرفي اصلا 126. شيل منه اليد. هي اليد دي اللي هي ايه؟ الرزغ والراحه والسلميات. كام وكام وكام؟ 8 5 14. شيل منهم الرقم ده، شيل منه 27 عظمه، يطلع معاك كام؟ 99. دكتور انا حسبت بس ما شلتش الرزغ كله. ليه يا حبيبي؟ هتسيب شويه عظام كده مطرطرين كده في الارض؟ غلط. يبقى معنى كده فكره السؤال ده مبنيه على ايه؟ انك عارف رزغ القدم كام ورزغ اليد كام، عارف راحه اليد كام، عارف السلميات بتاعت اليد الواحده كام، وتطرح الهيكل الطرف في كل كام. الشكل يمثل جزء من ايه؟ ده رجل. ماشي. طرف ولا هيكل طرفي؟ حضرتك شايف الحزام؟ لا. يبقى طرف. هيكل طرفي ده لما تشوف الحزام. طالما ما شفتش الحزام تقول عليه هيكل ليه؟ حلو. طب طرف سفلي. امين. ايمن ولا ايسر؟ يا اخي قول انت. زي ايه هنا كده؟ يبقى دي رجل وده الصباع الصغير اهو. يبقى دي رجل ايه؟ يمنى. يبقى طرف سفلي ايمن. الاجابه الف. سوري الاجابه ب. تعالى نقول البيانات. واحد اسمها عضله ايه؟ توأميه. 2 اسمه وتر ايه؟ وتر اخيل. 3 اسمه رباط اللي بيحدد الاتجاه. 4 عظمة الشظية. تمام. ده مفصل ايه؟ ركبة. امين يا سيدي. مش شايف الرطفة يا دكتور؟ يبقى ده منظر خلفي. يخرب بيتك. قلت لك مليون مرة ما تتسرعش في حوار الرطفة. كل الرسومات بتيجي من غير رطفة. دي رسمة 2020 النظام القديم. ايه رأيك بقى؟ ركز لي. الشظية متدارية.
ومفيش نتوءين كبيرين، بالعكس ده الغضروف الرطفي هو اللي باين، وبروز القصبة باين. كل ده تأكيد لأن ده منظر أمامي، وطالما منظر أمامي ألف الرسم على نفسي. منظر أمامي إيه؟ أيسر، لأن الشظية خارجية من الناحية اليسرى، يبقى ده منظر أمامي أيسر. فين بقى؟ أهي منظر أمامي أيسر. المسؤول عن تحديد اتجاه الحركة هو مين؟ هو مين المسؤول عن تحديد اتجاه الحركة يا دكتور؟ الرباط. طب هو الرباط ده بيبقى فين؟ عظمة بعظمة. فين عظمة بعظمة؟ صاد. إذا الإجابة هنا صاد. طب يا دكتور قول لي البيانات الباقية. س عظمة بعضلة يبقى ده وتر. عين عظمة بعضلة يبقى ده وتر. إيه؟ عضلة. اسمها عضلة إيه دي؟ عضلة توأمية. عشان كده الإجابة الوحيدة اللي تنفع معاك تكون هي صاد. فيما تتشابه العظام والغضاريف. وظيفة النسيج؟ لا، العظام دي التدعيم بتاعت الجسم، الغضاريف تشكل أجزاء من الجسم ومنع الاحتكاك والحاجات دي كلها. طبيعة النسيج واحد صلب والتاني مرني يبقى دي غلط. تركيب النسيج واحد مغلظ بمادة الكالسيوم والتاني نسبة الكالسيوم تقريبا تكاد تكون منعدمة يبقى دي غلط. نوع النسيج الاتنين اسمهم ايه؟ ضام هيكلي من سنة أولى. رغم أن مفصل الكتف واسع الحركة إلا أن بعض الأشخاص قد يتعرض لصعوبة في تحريك هذا المفصل. ركز معايا، احنا حليناها قبل كده بس كانت بشكل دائم، بشكل مؤقت. ما التفسير العلمي لكده؟ شكل مؤقت، تمزق كامل في أحد الأربطة. طب ما لو تمزق كامل في أحد الأربطة يبقى ده بشكل دائم. هو قال بشكل مؤقت، غلط. قطع الوتر، طب ما لو قطع وتر يبقى بشكل دائم وده غلط. الوهن العضلي الوبيل للعضلات، خلاص ما بيحركهاش غير لما يتعالج يبقى دي برضه غلط. اجهاد العضله هي دي، عارف اول ما يزول الاجهاد يحرك ايده كويس. امتى يجهد العضله؟ لما تبتدي تنفض الشيش بتاعك، لما تبتدي تتحرك كده تقعد تنفض في الكنبه، لما تبتدي انت تعمل الحركه دي كتير ايدك توجعك، تقول انا مش عارف ارفع ايدي النهارده، مش عارف البس تيشيرت. ليه؟ اصل انا مجهد النهارده. هي دي. ادرس الشكل المقابل الذي يوضح احد مفاصل جسم الانسان ثم حدد من النتيجه المتوقعه عند تمزق 5. 5 ده اللي هو ايه؟ 5 ده اللي هو عظمه بعظمه ولا عظمه بعضله؟ عظمه بعضله يبقى وتر. مفيش وتر يبقى صعوبة نقل الحركة للمفصل. يا دكتور بس احنا حليناها قبل كده، صعوبة تحديد اتجاه الحركة. ده لو قال لك ما نتيجة قطع 4. دكتور بس احنا حليناها قبل كده خشونة المفصل. ده لو قال لك ما نتيجة غياب 2 و1. دكتور ده بس احنا حليناها قبل كده عدم انقباض العضلات. ده لو قال لك في مشكلة في 6. احنا شفنا المفصل ده بدل المرة 20 مرة. ما النتيجة المترتبة على حدوث كسر في أكبر الفقرات المتمفصلة حجما؟ مين أكبر الفقرات المتمفصلة حجما؟ الفقرة القطنية بالظبط الأخيرة. طب طالما الفقرة القطنية الأخيرة، صعوبة التنفس، إيه علاقة القطنية بالتنفس؟ نقص عدد كرات الدم الحمراء. ليه يا راجل؟ هو مفيش أي عظام تانية هتطلع كرات دم حمراء غيرها؟ غلط طبعا. نقص الامداد الدموي والعظمه القص. ايه اللي جاب القلعه جنب البحر؟ ايه اللي جاب هنا لهنا؟ ملهاش علاقه. الم اثناء حركه الجزء العلوي للجسم. ايوه في مشكله لما هتبتدي تعمل كده. هي دي وهي الاجابه. اي الوظائف التاليه يؤديها التركيب سي؟ من هو التركيب سي؟ دكتور رسمه وحشه. ما انا عارف، ده الشلل بقى. نطلع من الامتحان تقول لي الرسمه كانت مش حلوه، ما انا بدربك السنه كلها على ايه يا ريس؟ A سائل زلالي، B رباط، C غضروف. عايز بقى حاجة بيعملها الغضروف. تقليل الاحتكاك بين عظام الضلوع. هما مين قال لك ان هما بيحكوا يا وحش؟ بس في ناس قال لك بس الحتة دي بتحك في الحتة دي. يا سلام. واحنا منعناهم بالغضاريف. يا سلام. مين اللي قال لك يا حبيبي الكلام ده؟ غلط. توصيل الامداد الدموي للعظام، المفروض العظام هي اللي بتوصلها، يبقى دي غلط. نقل الحركه للعظام من الجهاز العضلي، ده الاوتار، ودي مش وتر ده غضروف. يبقى زياده مرونه المفصل. والدليل ان لما كان مفصل ليفي كان عديم الحركه.
اول ما تحط له غضروف بقى اسمه يسمح بحركه محدوده جدا، يبقى زود المرونه. امامك فقرتين تعرف عليهم ثم اجب. تعالوا نتعرف عليهم كده. واحده بسبع نتوءات واضحين جدا، والتانيه بالنتوءات مش واضحين جدا. دي قطنيه. طب دي ايه؟ طب نسيبها يمكن انا معرفهاش. اذا ما الذي يميز الفقره ب عن الف اللي انا معرفهاش؟ انا هفكر معاك. تنتمي لاصغر الفقرات المتمفصله حجما. يقصد ان دي عنقيه، دي مش شكل عنقيه. طيب تتصل بالضلوع في منطقه الصدر. صح، الضلوع هي دي، لان هنا دي فقره صدريه تتحمل اكبر ضغط. ده لو قال لك الف عن ب. تقابل المثانه البوليه في منطقه الحوض. ده لو قال لك ان دي العظام العجزيه، والعظام العجزيه تترسم كده بالمنظر ده. لكن دي فقره صدريه. خد بالك، هو جاب في سنه من السنين الفقره القطنيه الاولى في دور تاني 2023، وجاب في سنه من السنين الفقره القطنيه المباشره. ما جابش ولا مره الفقره الصدريه. ادينا جبناها، يمكن يجيبها السنه دي، محدش ضامن. اللي بعد كده العلاقه بين عدد الالياف العضليه المكونه لعضله الفخذ وسرعه الانقباض. كل ما الالياف تكتر العضله تنقبض بسرعه ولا بقوه؟ بقوه. طب السرعه تقل. العلاقه بين العدد والسرعه علاقه عكسيه. طب لو شال السرعه وحط القوه تبقى طرديه. فاهم؟ في إحدى العضلات الهيكلية بجسم الإنسان وجد أنها تتكون من 25 حزمة، ويتكون كل منها ب40 وحدة تركيبية. ثانية، يعني إيه 40 وحدة تركيبية؟ يعني 40 ليف عضلي. كمل. احسب عدد الوحدات الوظيفية في هذه العضلة وعدد الوصلات العصبية العضلية. عدد الوحدات الوظيفية يعني عدد إيه؟ عدد الوحدات الحركية. هو مقسمها لك 25 حزمة، يبقى 25 وحدة. إذن 40 غلط و1000 غلط. ماشي. كل وصلة، عدد الوصلات هيبقى كام؟ خد بالك، عدد الوصلات العصبية العضلية في العضلة كلها هم 25 حزمة، والحزمة فيها 40، يعني هم كام ليف أصلا؟ 1000. عايز كام وصلة؟ أكيد على عددهم. عدد الوصلات يساوي عدد الألياف. يبقى معنى كده 25 وحدة وظيفية 1000 وصلة عصبية عضلية. لكن لو قال لك في هنا، لو شال كلمة في العضلة وقال في الوحدة الوظيفية الواحدة، ساعتها كنت هتختار ب 25 40 الواحدة بس فيها 40، لكن احنا عندنا 25 واحدة. اللي بعد كده الشكل الذي امامك يبين حالة شد عضلي نتيجة ايه؟ الشد العضلي الزجزاج ده احنا حافظينه، ده بتاع ايه؟ خلل في السيالات العصبيه، غياب السيالات العصبيه اللي هي الصحيحه. هنا كان في كلمه بس اتشالت، معلش. الصحيحه. نقص الاي تي بي، غياب الكولينستريز او نقص الباراث هرمون يعمل لها خط مستمر زي ما هنشوفها في المقال. اقل عدد ممكن للاعصاب الحركيه التي تغذي عضله هيكليه مكونه من 600 ليف عضلي. تقسم كام؟ اقصى حاجه 100، يبقى 600 على 100 يطلع 6 وحدات. اقصى حاجه يبقى تقسم 600 على كام ساعتها؟ هتقسم 600 على 5 تطلع 120. وخد بالك هو حاطط لك ال 120 في الاختيارات. اقل عدد 6. لو قال لك اقصى هتقسم على كام؟ هتقسم على 5 تطلع ج. من خلال الشكل المقابل والذي يمثل موضع الاتصال العصبي العضلي استنتج سبب خروج نمرة 2. مين هو نمرة 2؟ الاسيتايل كولين. امال نمرة 3 بوابة الصوديوم. امال نمرة 4 ليفة عضلية. امال نمرة 1 ميتوكوندريا المسؤولة عن انتاج الطاقة. فبيسأل مين اللي طلع الاسيتايل كولين؟ مين اللي كان الجبهة ايونات الكالسيوم؟ زق معايا، اعصر ليمون. عارفك زهقت وانا كمان، بس يلا. خفقان القلب يعتبر مثالا لايه؟ للحركه الايه؟ الموضعيه. يا شباب، ما معنى حركه موضعيه؟ جزء من الجسم. امال ما معنى الدائبه؟ الدائبه يعني السيتوبلازميه. انا مش مدرس عربي،
انا بتاع احياء. يبقى ما تقوليش الدائبه يعني المستمره. هو انا رضا الفاروق يا عم؟ هو انا محمد صلاح؟ انا مالي؟ انا بقول لك الدائبه في الاحياء يعني ايه؟ يعني سيتوبلازميه. يبقى ما تقوليش حركه خفقان القلب حركه دائبه. حركه خفقان القلب حركه موضعيه. ويا ريت نصحى، لان في ناس كتير بتحلها غلط الى الان. متوسط عدد الليفات في عضله هيكليه تتكون من 50 حزمه، كل حزمه فيها 20 ليفه. انا عارف المتوسط من 1000 ل 2000. لا هات المتوسط، المتوسط يبقى 1000 ونص. حلو. الليفه الواحده فيها 1000 ونص. طب انا عندي كام ليفه؟ 50 في 20، 50 حزمه وكل حزمه فيها 20. 50 في 20 بكام؟ ب 10000. 50 سوري ب 1000 اهو. 50 حط الصفر بتاعها، وال22 حط الصفر بتاعها، و5 في 2 ب 10. 1000 في 1000 1000 ونص بكام؟ يبقى الوحيده اللي فيها دي اهي 1000 ونص. ده المتوسط في الواحده، وانا عندي 1000 واحده. مرور الطعام في المريء مسؤوليه عضلات ايه؟ دي عضلات ملساء. ايوه، فين بقى كلمه عضلات ملساء؟ عضلات لم يفسر انقباضها العالم هيكسلي، لان هو فسر انقباض العضلات المخططه، ما كانش ليه دعوه بالعضلات الغير اراديه او الغير مخططه. الاراديه او المخططه واللي تشبه عضلات القلب تماما. عارف مين اللي تشبه عضلات القلب تماما؟ ولا واحده. القلب دي حاجه وسطيه، واخده انها مخططه شبه الهيكليه، واخده انها غير اراديه شبه الملساء. عشان كده مفيش حد شبه القلب. اي المنحنيات التاليه المتراكم بها حمض اللاكتيك. يعني ايه متراكم بها حمض اللاكتيك؟ يعني اجهاد. فين رسمه الاجهاد؟ نمره 1 لا ده الانقباض الطبيعي. حلو. طب نمره 3 لا ده الشد. نمره 2 ايوه. ايه هو الاجهاد؟ الاجهاد هو انقباض العضله بصوره ضعيفه نتيجه تراكم حمض اللاكتيك في لزوجه في العضله. من خلال الشكل المقابل حدد الرقم المعبر عن المسافه التي قد تختفي اثناء الانقباض العضلي. مين اللي بيختفي؟ الاتش. فين الاتش؟ نمره 2 اهي، اللي تحتوي على خيوط الميوسين فقط. دكتور امال رقم 1 دي اسمها ايه؟ ساركومير. دكتور امال رقم 7 دي اسمها ايه؟ اسمها الاي. دكتور امال نمره 6 دي ايه؟ 6 دي الايه. امال 5 دي ايه؟ 5 دي الزد. امال 4 ده ايه؟ 4 ده ميوسين. و3 اكتين عشان ما تسالنيش. و8 مركز الساركومير. هنا لو هسالك اقول لك مين اللي تختفي هتقول لي الاتش. ترتيب السطح الداخلي شرطة الخارجي لليفة عضلية في حالة إزالة الاستقطاب. يعني إيه إزالة الاستقطاب؟ يعني إثارة. أنا حافظ بره موجب جوه سالب، ثانية بس ده في حالة الراحة. أنا عايز حالة الإثارة، يبقى اعكس بره سالب جوه موجب. أنا عايز جوه الأول. شفت غتاتة؟ الداخلي الخارجي يبقى موجبة سالبة. طب لو قال لك الخارجي الداخلي تبقى سالبه موجبه. ركز في اللي انت بتقوله. انا حافظ ان بره هنا في ازاله الاستقطاب هيبقى سالب، جوه هيبقى موجب. انا عايز الداخلي الاول. توجد ماده تسمى سالرجين تمنع تحلل الاي تي بي الى اي دي بي ومجموعه فوسفات. فعند اضافه هذه الماده الى الليف العضلي ايه اللي يحصل؟ ثانيه سؤال، هو قال الليف العضلي المنقبض؟ لا، إذا يتمزق غلط. عارف لو قال يتمزق دي عارف امتى تنفع؟ لو قال لك المنقبض بس ساعتها تمنع انفصال الروابط المستعرضه. لكن هنا هو ما حطش كلمه المنقبض، معنى كده ان ده ليف عصبي عادي خالص، عادي خالص. ينقبض باستمرار؟ طبعا لا، لان كده الروابط المستعرضه مش هتعمل انقباض. لا ينقبض لعدم التكوين ولا لعدم السحب؟ لعدم السحب. التكوين هيتكون في ايونات كالسيوم وما كانش فيه اي تي بي شغال. عشان كده الوحيده اللي تنفع معاك هي د. امتى كنت اختار ب؟ لو قال لك مفيش تاثير لايونات الكالسيوم. السؤال اللي بعده، اي العضلات التاليه هي الاكثر عددا للانقباض خلال عام واحد؟ في عام واحد اكتر واحده بتنقبض هي مين؟ هتبقى عضلات القلب. طب ثم مين؟ ثم التوأميه بتاعت المشي. طب ثم مين؟ ثم المثانه البوليه. اكيد بتتبول لك، قول يا اخي مره مرتين 3. عضلات الرحم لامرأة حامل دي أقل حاجة. عشان كده لو قال لك الأكثر عددا هي عضلات القلب. اللي بعده
بنك الأسئلة الامتحانية: الشكل الذي أمامك يمثل التركيب الدقيق لأحد الليفات العضلية، استنتج في أي نوع من العضلات توجد هذه الليفة. سؤال: أنت شايف أكتين وميوسين ونواة، صح؟ إذن هل دي ملساء؟ الملساء ما فيهاش ميوسين، يبقى بناء عليه ملساء دي غلط. عضلة مخططة لأنها تحتوي على خيوط الأكتين والميوسين تمشي، بس استنى نشوف. عضلة إرادية لأنها تحت إرادة الإنسان. طب أنت عرفت منين إنها تحت إرادة الإنسان؟ أنت عرفت منين إنها تحت إرادة الإنسان؟ رد عليا. معرفش، يبقى بيه غلط. عضلة قلبية لأنها تحتوي على خيوط الأكتين والميوسين ووحيدة النواة. أنت دلوقتي قدامك واحدة صح وواحدة صح، أختار مين؟ أختار دال، لأنها لو كانت فعلا هيكلية فعلا كنت زماني شفت نواة ولا العديد من الأنوية؟ العديد من الأنوية، كان ما شفتش غير نواة واحدة. مرض الوهن العضلي هو من الأمراض المناعية الذاتية التي تتدمر مستقبلات الأسيتايلكولين، مما يؤدي إلى وهن بعض العضلات مثل عضلات جفن العين. زي ما أنت شايف العين مش بتنقبض. حلو. أي من العبارات الآتية تعبر بدقة عن حدوث الآلية كما بالشكل كده: لا يتكون سيال ولا تنقبض العضلة. ممكن، بس استنى. زيادة نشاط الكولينستريز، لا. إجهاد العضلة، هي ما انقبضتش أصلا عشان تجهد. عدم إثارة الغشاء البعد تشابكي، البعد ده اللي هو من تحت، اللي هو بيبقى فيه مستقبلات الأسيتايلكولين، فتظل نفاذية الصوديوم دون تغير. مين أصح من مين؟ دال. عارف إيه غلطة ألف؟ كلمة لا يتكون السيال. هو بيتكون بس مش بينتقل، هي دي الفكرة بقى. عشان كده ألف غلط، دال اللي صح. تعال نشوف سؤال تاني برضو بنك أسئلة: الشكل الذي أمامك يمثل 3 أنواع من العضلات، استنتج أيهم يمثل العضلات القلبية إذا كانت الاشتراكات بينهم إرادة الحركة والوجود بشكل مخطط. يعني إيه؟ يعني مثلا دي مخططة إرادية، دي غير، أكيد بعيدة بقى، مخططة لا إرادية. مين بقى الوسط اللي ما بينهم؟ هتبقى حاجة من الاتنين، مخططة ولا إرادية. هو عايز مين؟ عايز القلب. مين القلب؟ بي، هتبقى مخططة لا إرادية. طب مين مثلا إيه ومين سي؟ لا دي ممكن تبدل فيهم براحتك. برضو بنك أسئلة: ادرس الشكل الذي أمامك ثم استنتج سبب تناقص حمض اللاكتيك في المرحلة واي. هو إيه اللي زوده هنا؟ إجهاد العضلة. طب إيه اللي نقصه هنا؟ الراحة، الاستشفاء. أكسدة لا هوائية للجلوكوز، ده السبب اللي كان هنا في إكس. أكسدة لا هوائية لللاكتيك، لا بالعكس دي هوائية لحمض اللاكتيك، أنا بكسر اللاكتيك بالأكسجين. عقب الراحة. 59: إذا علمت أن دواء الكورير والأسيتايلكولين يتنافسان، ما تنساش أن ده دواء، للارتباط بنفس المستقبل في منطقة التشابك العصب العضلي، يعني اللي هيقعد الأول هو اللي يدي تأثير. استنتج إيه أهمية الدواء ده؟ دواء يقعد مكان الأسيتايلكولين عشان يخلي الأسيتايلكولين ما يعملش انقباض. حلو، يبقى الدواء ده بيعمل إيه؟ انبساط. هو ده. لزيادة قوة الانقباض؟ لا طبعا. لزيادة الألياف العضلية؟ هو ياك أمينو أسيد؟ لا طبعا. لزيادة معدل الانقباضات العضلية؟ لما هو بيقعد مكان اللي بيعمل انقباضات عضلية. امال ايه؟ لاسترخاء وانبساط العضلات. ايوه، هو يقعد مكانه فيؤدي وظيفة معاكسة ليه. ركز بقى في السؤال اللي جاي ده، برضو بنك أسئلة. كم سؤال دول؟ يقول لك ايه السؤال ده؟ أمامك رسمة بتعبر عن العلاقة بين سرعة الانقباض العضلي وقوة الانقباض العضلي في 3 لاعبين رفع أثقال بيشيلوا هوبا مرة واحدة. ايه اللي خلى فيه فروق في سرعة الانقباض؟ خد بالك، خلال 3 ثواني. خلال 3 ثواني، عشان ما تقوليش تراكم حمض اللاكتيك. تراكم حمض اللاكتيك ده يا حبيبي بيحصل امتى؟ عقب انقباض العضلة بصورة متتالية وسريعة، بعد الماراثون، بعد طلوع سلالم، بعد ما نفضت الشيش كذا مرة، بعد ما مسكت القلم وانا اساسا بغش الواجب. فاهمني صح؟ لكن ده انا في 3 ثواني لحق يتراكم.
يبقى ألف غلط، وبالتبعية ده الغلط. كفاءة الإنزيم المحلل للأدينوزين ثلاثي الفوسفات. ثواني. طب هو لو الإنزيم بيعمل بكفاءة وأنا عضلاتي هشة، أنا بنت يا سيدي دلوقتي، هعرف أشيل الثقل؟ لا. يبقى معنى كده كفاءة الإنزيم دي ملهاش علاقة. عارف اللي ليه علاقة؟ عدد الوحدات الحركية. واحد عضلته بسم الله ما شاء الله زي عضلتي أنا، واحد عضلته زي عضلة بيج رامي، واحد عضلته زي عضلة يارا مثلا كده، فاهم؟ اللي هو سلفين لها عضلة. لازم تبقى فاهم ان الاختلاف هنا كان ان واحد عنده كتلة عضلية قادرة على الانقباض، التاني ما عندوش. فلما جه يشيل الثقل، اللي كانت كتلته العضلية كويسة شاله بسرعة، لكن اللي كانت كتلته العضلية نص نص خد وقت. فاهم الفكرة؟ يبقى الاختلاف هنا في عدد الوحدات الحركية. السؤال اللي بعده 61 برضه بنك أسئلة. الشكل الذي أمامك يمثل 3 أنواع من الألياف العضلية، اختر أي مما يلي صحيح. دي إيه؟ دي ملساء. طب دي ودي إيه؟ دي وحيدة النواة لكن دي عديدة الأنوية، يبقى دي نمرة 2 قلبية، ونمرة 3 هيكلية. تعال نشوف بقى. 1 قلبية غلط، 2 قلبية لأنها مخططة وعديدة الأنوية، أصلا هي مش عديدة الأنوية. 3 هيكلية لأنها مخططة ووحيدة النواة، ولا عديدة الأنوية؟ عديدة الأنوية. احنا اتفقنا ان الهيكلية فيها العديد من الأنوية. في حالة غياب انزيم الكولينستريز، إذا معنى كده حالة الاستقطاب تظل لا استقطاب تظل باستمرار. مين لا ينتقل إلى الخارج؟ أيونات الصوديوم هتفضل جوه الليفة العضلية. ماذا يحدث للعداء أثناء حدوث تقلص شديد في عضلة باطن الساق في أداء التمرينات الرياضية؟ يعني ايه تقلص شديد؟ يعني شد عضلي. وفرة الانزيم الكولينستريز؟ لا. مرونة وتر أخير، بالعكس ممكن يتقطع. إرهاق بدني؟ لا مش تقلص شديد، تقلص مستمر ممكن. ثقل في حركة القدم؟ صح، نتيجة إنه ممكن في اللحظة دي يحصل تمزق لوتر أخير. إذا علمت أن التسمم بمركبات الفوسفات العضوية يؤدي إلى رعشة عضلية متواصلة، يعني انقباض دون انبساط، نتيجة حدوث خلل في مستوى التشابك العصبي العضلي، وبالتالي أي مما يلي يعبر أدق آلية عمل لهذه المواد السامة. تكوين سيالات عصبية متواصلة؟ صح، بس خلينا نشوف. تزيد من عدد حويصلات التشابك؟ لا. تسرع الانتقال في المحور؟ لا، مش بتسرعه. تثبط عمل الكولينستريز ولا تكوين سيالات عصبيه متواصله؟ عارف هي مش متواصله ليه؟ لان هو قال لك رعشه متواصله. معنى كلمه رعشه متواصله دي يعني ما في حصلش اصلا اي انبساطات في النص، يبقى دال هي الاجابه. تثبيط الكولينستريز او استمرار عمل الاستايل كولين. السؤال اللي بعده بيقول لك الشكل المقابل يمثل حالتين مختلفتين لنفس العضله في نفس الشخص. ركز لي، ادرسهم جيدا ثم اجب. ايه اللي بيميز الحاله الف عن الحاله ب؟ هنا حصل ايه؟ انقباض دون انبساط، فضل منقبض، يبقى دي حاله اسمها ايه؟ شد عضل. لكن ده انقباض ثم انبساط، يبقى ده اسمه ايه؟ انقباض طبيعي. اعاده صياغه ل 2023 تجريبي. ركز لي، اللي بيميز الحاله الف عن الحاله ب تراكم حمض اللاكتيك؟ لا، لان ده مش اجهاد. زياده تركيز ايونات الكالسيوم؟ برضو لا. نقص الاي تي بي؟ ايوه. عدم انفصال الروابط المستعرضه ادى الى انقباض مستمر، ادى الى شد عضلي. غياب المواقع العصبيه ده لو كان هتظل العضله في حاله راحه، لكن هنا لما ظل العضله في حاله ايه؟ اثاره. يبقى معنى كده جيم هي الاجابه. الشكل المقابل يوضح التغير الحادث في فرق الجهد الساركوليما نتيجة وصول عوامل من المخ للعضلة. ادرسوا ثم اجب. اديني شفت كنت ايه انا في الاول؟ حالة راحة، رحت لحالة اثارة، ثم حالة العودة الى الراحة والعودة للاستقطاب، عودة راحة. اي الهرمونات التالية تؤثر بشكل مباشر على التغيرات من س لصاد. مين الايون المباشر؟ ايون الصوديوم. يبقى مين الهرمون المباشر؟ هرمون الالدوستيرون. امتى اقول الباراث هرمون؟ لو قال لي غير مباشر يبقى كالسيوم، يبقى بارا. لكن قال مباشر يبقى صوديوم، يبقى الدوستيرون. خد بالك من اللعبه دي. الشكل اللي قدامك يمثل جزء من احد اطراف الجسم. إذا علمت أن عين وصاد
انسجه هيكليه غنيه بالكالسيوم يعني عظام. حلو، ودي عضله. س تبقى ايه؟ عظمه بعضله يبقى وتر. لام يبقى ايه؟ يبقى اربطه عظمه بعظمه. حلو حلو. كل من س ولام يتصل باعصاب حركيه. غلط، العضله بس. اللي بعده النسيج لام اللي هو الوتر سوري اللي هو الرباط اكثر متانه من س، لا اكثر مرونه. غلط. النسيج س اللي هو الوتر يحدد اتجاه الحركه، ده بينقل الحركه، اللي بيحدد الاتجاه مين؟ الاربطه. يبقى ج غلط. النسيج س اقل مرونه من لام، ايوه اكثر متانه. هي دي الاجابه. الاجابه الصح كانت د. يوضح الرسم البياني المقابل التغير في جهد غشاء خليه عضليه تمت اثارتها. ما التغير المؤثر خلال المرحله ص ان انا انتقلت من -70 للموجب 30 تقريبا او موجب 40. كده يبقى ايه اللي حصل؟ دخول ايونات الصوديوم، فتح قنوات الكالسيوم الموجوده بالنهايات العصبيه. ده هنا ده قبل الحته دي. فتح بوابات الصوديوم الموجوده بالساركوليما. هي دي الاجابه. ده اللي خلى الصوديوم يتدفق اللي داخل الخليه. زياده نشاط انزيم الكولينستريز في شق التشابك. ده عين. ده النص اللي بعده بقى. زياده تركيز الكالسيوم في الساركوبلازم، ملوش علاقه، ده يؤدي للانقباض ما يؤديش للاستقطاب واللا استقطاب. يبقى ب هي الاجابه. الرسم المقابل يوضح التغير في اطوال المناطق المختلفه في الليفه العضليه اثناء عمل العضله. عندك س ما اتغيرتش يبقى دي ايه؟ المنطقه الداكنه. عندك ص تقل وتزيد، تقل يبقى دي الاي. خليك في عين تختفي وترجع تختفي وترجع يبقى عين دي الاتش. مين اللي تحتوي على الخيوط البروتينيه السميكه فقط؟ يعني تحتوي على الميوسين فقط. اللي بيحتوي على الميوسين فقط يعني بيختفي. مين اللي بيختفي؟ الاتش. يبقى مين الاجابه؟ عين فقط. امال لو قال لك تحتوي على الرفيعه والسميكه هتختار له س. امال لو قال لك الرفيعه بس هتختار له ص. الرسم المقابل يوضح صوره ميكروسكوبيه لجزء من عضله هيكليه. ما الرقم الذي يشير الى نوعين مختلفين من الخيوط البروتينيه؟ مين نوعين مختلفين من الخيوط البروتينيه؟ يبقى المنطقه الداكنه ايه؟ فين هي المنطقه الداكنه الايه؟ اهي نمره 2. الله دكتور، امال نمره 3 دي الاي، امال نمره 1 دي الزد، امال نمره 4 دي الساركومير. عشان كده ادق اجابه هتكون نمره 2. تمام؟ مقالي: اي الحالات يوجد بها العضله الهيكليه بهذا الشكل؟ شده الانقباض تطلع ما تنزلش تاني. البرهان، كتاب البرهان. مين اللي يعملها لك؟ هتقول لي خلل السيالات العصبيه. هطلع من الكاميرا وانط فوق الشكل لان احنا لسه حلينها. هتقول لي ايه؟ نقص الاي تي بي، غياب الكولينستريز، نقص الباراثرمون. هم دول الثلاث اسباب. وضح صور الحركه التي توجد في النبات اللي بهذا الشكل. ايه النبات ده؟ نبات صائد الحشرات. في صورتين ثوابت: الانتحاء والدورانيه السيتوبلازميه ثم اللمس. ايه ده؟ امال انا امتى كنت هرد بدائبه وموضوعيه كليه؟ لو قال لك ما انواع الحركه مش ما صورها. 3. الجدول المقابل يمثل تركيز بعض المواد داخل عضله احد الاشخاص. الجلايكوجين قليل، الاي تي بي قليل، اللاكتيك زياده. ما الحاله التي يعاني منها هذا الشخص؟ اجهاد عضلي ادى الى شد عضلي، او اجهاد عضلي بس كفايه. كيف يمكن التخلص من هذه الحاله؟ الراحه. فعند وصول العضله كميه كافيه من الاكسجين تتوقف عن التنفس اللاهوائي ويزول الاجهاد. لازم تقولها له كده. نمره 4. انت شايف هنا ان جانبين المحلاق نموهم زي بعض بالظبط. حلو اهو، انا بس مبدل 4 ب5. الرسم البياني المقابل يوضح معدل التغير في سرعه نمو جانبي المحلاق اللي في نبات العنب. ماذا تستنتج من خلال الرسم اللي قدامك؟ هل كده الجانبين زي بعض ولا في اختلاف زي بعض؟ يبقى ما زال المحلاق في مرحله البحث او لم يجد المحلاق ما يثبت به. فسر اجابتك. قول له لسرعه نمو الجانبين متساويه. امتى كنت اقول وجد المحلاق ما يثبت به؟ لو كنت شفت جانب اكتر من التاني، لكن انا شايف الاثنين ماشيين مع بعض. خلينا بقى نشوف السؤال اللي تحت.
مين اللي يبقى فيه انقباض وانبساط العضله على الترتيب؟ عايز انقباض يبقى كالسيوم واي تي بي. طب عايز انبساط يبقى اي تي بي وكولين ستريز. هي دي الاجابه. عشان كده تبقى الاجابه الصح 2 و5. يبقى الانقباض 2، الانبساط 5. 6. الشكل الذي امامك يوضح تركيب الفقره الاولى من الفقرات القطنيه. ما النتيجه المترتبه على غياب التركيب س؟ من هو التركيب س؟ النتوء المفصلي الامامي العلوي. يبقى غياب التمفصل مع الفقره التي تعلوها. مين الفقره اللي فوق القطنيه الاخيره؟ الفقره الاولى من القطنيه. يبقى غياب التمفصل مع الفقره رقم 19، او غياب التمفصل مع الفقره الظهريه الاخيره. طب صاد اسمه نتوء مفصلي ايه ده؟ خلفي. يبقى مفيش تمفصل مع اللي تحتيها. يبقى غياب التمفصل مع الفقره رقم 21، او غياب التمفصل مع الفقره القطنيه الثانيه. الاشكال التاليه توضح بعض انواع الخلايا النباتيه. اي المواد يتركب منها الجدار الخلوي لكل منهم ويتغلظ بها. التركيب كلهم من ماده السليلوز. اوعى تنسى دي. اي جدار بيتكون منين؟ من السليلوز. لكن يتغلظ عليه ايه؟ لا استنى. 1 دي اسمها كولانشيمي، 2 دي اسمها بارانشيمي، 3 دي اسمها بشرة، 4 دي اسمها سكيلرانشيمي. حلو. يبقى اقول له التركيب لكل من جدارهم من السليلوز. تحتيها التغلظ. 1 مغلظ بايه، 2 مغلظ بايه، 3 مغلظ بايه، 4 مغلظ بايه. يلا نشوف. 1 كولانشيمي مغلظ بمادة السليلوز. 2 بارانشيمي مغلظ؟ لا، غير مغلظ. مفيش اي حاجة مغلظة زيادة على الجدران. 3 بشرة يبقى مغلظ بمادة الكيوتين. 4 سكيلرانشيمي مغلظ بمادة السليلوز والليجنين. انتهت أسئلة الدعامة والحركة. روح اعمل كده كوباية شاي، تعالي لي تاني، تعالى نشوف أسئلة الهرمونات. يلا يا شباب. جزء الهرمونات هتلاقيه من أحلى الأجزاء اللي ممكن تحل عليها، ومن ألطافهم ومن أجملهم، وفي الامتحان تلاقيه سالك وماشي. بس خد بالك، أنا خايف من الرجعة السلبية. بس طبعا الهرمونات ليها تأثيرات كتير عليك، زي الشعور بالبرد، الشعور بالحزن، حبيبي مشي، جفاف الجلد، تساقط الشعر، انها خست. بص كانت زمان كانت ايه ودلوقتي بقت ايه. التوتر والقلق زي هرمون الادرينالين، والسعادة اللي هتحصل بعد نهاية الامتحانات. خلينا نخش بقى في المهم. يلا تعال نشوف كده كام سؤال. تتميز الخلايا الحويصلية في البنكرياس عن الخلايا الحويصليه التي توجد في الغده الدرقيه. خد بالك هم مفيش غير هم الاثنين دول، الخلايا الحويصليه اللي عليك، بانها ذات افراز ايه تحت تاثير ايه. الخلايا الحويصليه البنكرياسيه دي اللي درسها ستارلينج، دي ذات افراز خارجي، يعني خارج تيار الدم، بس جوه جسمك داخل الجسم في قناه اسمها القناه البنكرياسيه. يبقى معنى كده خارجي داخل الجسم، به وده المستبعدين، تحت تأثير ايه؟ السكرتين والكوليسيستوكاينين. السكرتين والكوليسيستوكاينين دول اللي هم تحت تركيز ايه؟ هرموني. مين اللي اكتشف السكرتين والكوليسيستوكاينين؟ ستارلينج، اول مكتشف للهرمونات الحيوانيه. اي الهرمونات التاليه تؤثر على نفس، ركز، خليه افرازها، ما قلتش عضو افرازها. لو عضو جسترين وتيموسين، من المعده للمعده ومن التيموسيه للتيموسيه، لكن انا بقول لك على نفس ايه؟ خليه افرازها. 3 ياثروا على نفس خليه الافراز: الثايروكسين والانسولين والجي اتش. يؤثروا في جميع خلايا الجسم بما فيهم المفرز ليهم. يعني انا مثلا ثايروكسين طالع من الدرقيه، يبقى اثر على الايض الاساسي في كل خلايا الجسم بما فيها الدرقيه. انا باثر بالانسولين على دخول الجلوكوز الى داخل الخلايا في كل خلايا الجسم بما فيها بيتا اللي طلعتني. يبقى معنى كده الثايروكسين والانسولين والجي اتش، نمو جميع خلايا الجسم بما فيها الغده النخاميه. اي الرسومات البيانيه التاليه تمثل افراز هرمون البرولاكتين خلال فتره الحمل حتى الولاده؟ البرولاكتين
الريلاكسين زيادتهم زياده ايه؟ تدريجيه. فين تدريجيه؟ ب. الله. امال مين جيم؟ ده الاوكسيتوسين زيادته زياده ايه؟ حاده. المنحنى المقابل يمثل تركيز احد العناصر الهامه للجهاز الهيكلي في الدم. هو مين العنصر اللي ليه علاقه بالجهاز الهيكلي؟ عنصر واحد ليه علاقه بالجهاز الهيكلي، الكالسيوم. مين اللي يطلع عند ألف؟ مين اللي يطلع عند جيم؟ لما الكالسيوم يزيد مين يطلع يوطيه؟ لما الكالسيوم يقل مين يطلع يرجعه؟ لما الكالسيوم يزيد مين اللي يرجع يوطيه؟ الكالسيتونين. طب هيوطيه ازاي؟ هيوطيه عن طريق ترسيب الكالسيوم الزائد في العظام. طب لما الكالسيوم يقل مين اللي يعليه؟ الباراث هرمون. طب هيعليه ازاي؟ عن طريق سحب الكالسيوم من العظام، سحب الكالسيوم من الامعاء، سحب الكالسيوم من الكلى ومنع طرده. يبقى معنى كده مين الهرمونات تطلع عند الف ثم جيم؟ كالسيتونين، باراث هرمون اللي هي ب. الهرمون المسؤول عن افراز، ركز، سائل يغذي الحيوانات المنويه، ركز، داخل الخصيه. مين اللي بيغذي الحيوانات المنويه داخل الخصيه؟ سيرتولي. طب مين اللي موجوده فيه سيرتولي؟ الانيبيبات. طب مين اللي بيأثر على الانيبيبات؟ الاف اس اتش. يا بتاع اللذينه. امال لو قال لي خارج الخصيه هتغير اجابتك. لو قال لك خارج الخصيه هتروح عامل ايه؟ هتقول الحصلتين. طب ومين اللي بيأثر على الحصلتين؟ البينيه. طب هو مين اللي بيأثر على البينيه؟ ساعتها هتقولي ال LH. ركز، داخل غير خارج، ودت الاجابه في حته غير الثانيه. زياده افراز هرمون نقط تؤدي الى قرحه المعده، الجاسترين. طب ليه؟ الجاسترين هرمون بيروح يطلع من خلايا المعده يلف لفه في الدم ويرجع للمعده تاني. لما يرجع للمعده يحثها على افراز العصير المعدي المكون من ال HCl. زياده ال HCl المفرطه تعمل حموضه، تعمل حرقان المستمر منه يؤدي الى قرحه. يمكن للهرمون الواحد ان يؤثر في انسجه مختلفه تاثيرات مختلفه. يعني هو هرمون يعمل كذا وظيفه. مين ده؟ الفازوبريسين. ايه يا دكتور الوظائف المختلفه بتاعته؟ كان بيعمل على تقليل كميه البول ورفع ضغط الدم. في تاني؟ ايوه، عد يا بيه. الاوكسيتوسين. طب ازاي الاوكسيتوسين؟ كان بيعمل على ايه؟ انقباضات عضلات الرحم ونزول اللبن. في تاني؟ ايوه، الثايروكسين. اوري لك الثايروكسين. سلامه الجلد والشعر، تطور القوه العقليه والبدنيه، امتصاص السكريات الاحاديه من القناه الهضميه، الايض الاساسي. شوف، يعني لو عايز يعمل لك طبيخ يعمل لك عادي. هو ده اللي بنقول عليه تاثيرات مختلفه. لكن في هرمونات تاثيرها واحد، مثلا زي الجسترين يحث العصير المعدي، الانسولين خفض سكر الدم، الجلوكاجون رفع سكر الدم، بس هو ما بيعملش غير حاجه واحده. الهرمون الذي يؤثر على الايض بكلتا طريقتيه. الايض ليه طريقتين، الميتابوليزم بتاعنا حاجتين، هدم وبناء. مين اللي يعمل الاثنين؟ الانسولين. هدم ازاي؟ مرور الجلوكوز الى داخل الخلايا والحث على اكسدتها. طب بالنسبه للهدم ازاي؟ بيبقى مرور ده بالنسبه للهدم. بالنسبه للبناء ياخد الجلوكوز يدخله جوه الخلايا ويخزنه على هيئه طريقتين، اما جليكوجين في الكبد والعضلات او اما مواد دهنيه. كل الغدد لا تتاثر بالغده المايسترو ما عدا واحده. ثانيه، يمين المايسترو النخاميه. كله ما بيتاثرش ما عدا واحده بتتاثر، الغده الدرقيه تحت تاثير هرمون TSH تفرز الثايروكسين. لكن بنكرياس تركيز ماده معينه وهرمون السكرتين والكوليسيستوكاينين. الامعاء الدقيقه وصول الطعام. نخاع الكظريه، الطوارئ، السيال العصبي. اي الهرمونات التاليه هو الاسرع في الافراز؟ الانسولين، لانه تحت تاثير تركيز ماده وهي ماده الجلوكوز، تاثيره اسرع. لكن تستوستيرون تحت ال LH، ثايروكسين تحت ال TSH، كورتيزون تحت ال ECTH، كلهم تحت تأثير هرموني. والتأثير الهرموني تركيز ايه؟ تأثير ايه؟ تركيز ضعيف، تركيز بطيء، تركيز عايز وقت. لكن اللي تحت تأثير سيال عصبي او اللي تحت تأثير مادة معينة ده سريع جدا. اي الهرمونات التالية لا تؤثر في خلايا او اعضاء محددة، يروح لكل حتة
مين ده؟ جي اتش، سيروكسين، انسولين، حاجه بتاثر على خلايا كتيره. جميع ما يلي يزيد من افراز الاي دي اتش ما عدا شرب الميه. هو ايه وظيفه الاي دي اتش الاول؟ اعاده امتصاص الماء من النفرون لما ما يكونش عندك ميه. يعني العرق يزود الاي دي اتش، الصيام يزود الاي دي اتش، النزيف يزود الاي دي اتش، تناول وجبات مملحه يزود الاي اتش، النشاط الرياضي يزود الاي دي اتش، ارتفاع درجه الحراره يزود الاي دي اتش. لكن انت شربت لي ميه، طب ما انت جايب ميه من بره، لو حافظت على الميه دي زياده يزداد الضغط على الشعيرات الدمويه، تنفجر نتيجه ايه؟ نتيجه زياده الضغط، فساعتها الاي دي اتش ايه؟ عشان ما يحصلش ده كله يقل. يبقى كله يزود الاي دي اتش ما عدا شرب الميه. اي الهرمونات لا يصنعها الريبوسومات. الريبوسومات مصنع للبروتين. جماعه اللي المفروض يعني هقول يعني ما يعرفوش حاجه عن المنهج، الريبوسومات ده كان في الار ان ايه تخليق البروتين. مين ما بيخلقوش البروتين؟ يعني مين مش بروتين من اللي قدامك؟ مين استرويدي؟ الكورتيكوستيرون. 7 استرويدي عليك في المنهج، 3 من قشره الكظريه، 2 اندروجينات، 2 استروجينات. كورتيزون، كورتيكوستيرون، الدوستيرون، ادي 3. استروجين، بروجسترون، كده 5. تستوستيرون، اندروستيرون. هتقول لي في الهرمونات الجنسيه المشابهه، اقول لك صح بس احنا مش عارفين اساميها، مش علينا في المنهج. كفايه عليا ال7 دول. العلاقه بين الادرينالين والهرمون القابض للاوعيه الدمويه. الادرينالين بيعمل ايه؟ رفع ضغط الدم. حلو. اللي ديتش هيزيد وراه عشان نموت؟ لا طبعا. الادرينالين بيطلع امتى؟ عند الطوارئ، عند الخوف. حلو. يبقى معنى كده لما الادرينالين يزيد هرمون الاي دي اتش هيقل، هتموت، هتموت يا مجنون. العلاقه عكسيه. العلاقه بين نسبه كالسيوم الدم وافراز الكالسيتونين. الترتيبه بتاعت الهرمونين او التاثير المؤثر والمتاثر هي المهمه. نسبه كالسيوم الدم الاول، يبقى كالسيوم الدم هنا على افراز الكالسيتونين. لما كالسيوم الدم يزيد الكالسيتونين يزيد وراه. طب يزيد وراه ليه؟ عشان يوطيه. يبقى معنى كده العلاقه ما بينهم علاقه ايه؟ طرديه. طب سؤال، لو قال لك افراز الكالسيتونين وكالسيوم الدم، لا هنا تبقى عكسيه. اعكس بقى. من خلال الشكل المقابل، اول ما نكتشف س وصاد، س وصاد هرمونين يطلعوا من الامعاء يسروا في تيار الدم الى البنكرياس. يبقى دول مين ومين؟ السكريتين والكوليسيستوكاينين. اول ما نكتشفهم هو مين؟ ستارلينج. امال بويسون جونسون ده اكتشف ايه؟ الاوكسينات. امال كلود برنارد قال ايه؟ قال ان الكبد له افرازان داخلي وهو السكر المدخر، والكلام ده غلط. خارجي وهو العصاره الصفراويه، والكلام ده صح. داروين ده ملوش علاقه بالقصه. العلاقه بين تأثير الأوكسينات في الجانب البعيد للمحلاق وسرعة استطالته هي علاقة طردية. طب طردية على طول ولا ثم تقل على طول؟ هتفضل تزيد. كل ما يزيد الأوكسينات في الجانب البعيد عن الضوء كل ما هتزيد استطالته. طفل قصير القامة، ركز، غير سليم القوة العقلية. بس أنا عارفه الطفل ده جدرة الفول، القماءة. طب لو قال لك طفل قصير القامة سليم القوة العقلية، بس ده قزامة. واحد نقص السيروكسين والتاني اسمه نقص ايه؟ الجي اتش. الله ينور عليك. ده غير ده. كل المناطق التاليه تفرز استرويدات ما عدا قشره الغده الكظريه بتطلع استرويدات. اختارها؟ لا. ماشي. المبيض والخصيه الاثنين بيطلعوا استروجين، بروجسترون، تستوستيرون، اندروسترون. يبقى دول بيطلعوا. اطلعها؟ لا. المشيمه بتطلع البروجسترون. اختارها؟ لا. بطانه الرحم بتطلع ايه؟ الريلاكسين بس. والريلاكسين هرمون ايه؟ الهرمون الجنسي البروتيني الوحيد. انت عندك 5 جنسي: استروجين، بروجسترون، تستوستيرون، اندروسترون، دول استرويدي. والريلاكسين بيطلع منين؟ الريلاكسين 3 مصادر افراز: جسم اصفر، مشيمه، بطانه رحم. طب ليه ما قلتش المشيمه؟ لانها بتطلع بروجسترون. طب ليه ما قلتش المبيض على اعتبار الجسم الاصفر؟ لانه بيطلع بروجسترون. بطانه الرحم بتطلع رش غير الريلاكسين بس.
أي الهرمونات التالية تكون الأعلى تركيزا في الدم الوريدي للمبيض. يعني وريدي طالع ولا داخل؟ طالع من المبيض. اللي طالع للمبيض هيكون محمل بإيه وبإيه؟ بالاستروجين والبروجسترون. طب الشرياني هيكون FSH/LH، نفس الكلام في الخصية، شرياني FSH/LH، وريدي تستوستيرون أندروسترون. الرسم البياني التالي يوضح مستويات الجلوكوز لدى مريض بول سكري عقب تناوله حقنة الأنسولين. إيه ده، هو ليه ما خدش أجراس أنسولين؟ سؤال يعني. ما ياخدها كده. الأنسولين هرمون إيه؟ بروتيني. لو تم أخذه عن طريق الفم سيتعرض للهضم فين؟ في المعدة. هل هيوصل البلاد سيركوليشن الدورة الدموية؟ لا. طب السكر هيبقى عالي، عشان كده حقنة الأنسولين. ما قالش أقراص. كمل بس. وضح النقطة التي بدأ عندها تأثير الأنسولين. الأنسولين هيعمل إيه في السكر؟ هيوطيه. يبقى مين؟ سي. تمام. انتهت، عملها عند دي. عند إجراء تحليل لسيدة ما عمرها 28 سنة، لسه بنت في مقتبل العشرينات، وجدت نسبة هرمون التحوصل والمصفر. مين ده؟ ده الFSH، والتاني ده اللي هو مين؟ LH، أقل من النسبة الطبيعية. فإذا كانت السيدة لا تشكو من أي أعراض، الله، هم الFSH والLH دول ما مش طالعين ليه؟ فإن السيدة في سن اليأس وهي عندها 28 سنة يا راجل. فإن السيدة ليست متزوجة، حتى لو ما كانت ليست متزوجة المفروض الFSH والLH يطلعوا، يبقى دي غلط. السيدة متزوجة وفي فترة النضج، طب ما لو في فترة النضج يطلع الFSH، يبقى دي غلط. السيدة تتناول أقراص منع الحمل، هي دي. ليه؟ اصل اقراص منع الحمل الاستروجين بروجسترون بيعملوا ايه للFSH وللH؟ بيعملوا له راجعه سلبيه، بيقللوا منه. اذا كانت نسبه الهرمون المنبه للغده الدرقيه، اشتغلنا راجعه اهو، اقل من الطبيعي، يعني TSH قليل، والثيروكسين عالي، الثيروكسين عالي اعلى من الطبيعي، فإنه من المرجح أن تكون صاحبة التحاليل تعاني من سؤال. مش الثيروكسين عالي؟ حالة إيه دي؟ تضخم جحوظي، ضعف ضربات القلب؟ لا. وبالتبعية جميع ما سبق غلط. السمنة دي المكسوديما، عدم تحمل الحرارة، صح. دكتور فكرني بالراجعة كده. لو الاتنين عاليين، لو الاتنين واطيين، المشكلة نخامية. لو واحدة عكس التانية المشكلة في التانية. تاني، لو الاتنين عاليين، يعني لو الهرمونين عاليين او الاتنين واطيين، يبقى المشكلة في الغدة الايه؟ النخامية. واحدة عكس التانية زي ما حضرتك شايف، يبقى المشكلة في الغدة التانية. الغدة التانية دي درقية كظرية زي ما تكون. ما مدى صحة العبارتين التاليتين؟ يفرز هرمونات الغدة الكظرية بالكامل تحت تأثير السيل العصبي. لو قال لك نخاع كلامه صح، يبقى دي غلط. كلاهما دي يقصد بها مين؟ قشرة ونخاع. يفرزان بنفس السرعة، غلط. يبقى العبارتان خطأ. أي الأشكال اللي قدامك يمثل العلاقة بين الأنسولين ونفاذية سكر الفركتوز؟ هل لي علاقة بها؟ لا، هو بيمرر السكريات الأحادية ما عدا الفركتوز، يبقى العلاقة ثابتة. أي العلاقات البيانية التالية غير صحيحة فيما يتعلق بتنظيم نسبة السكر في الدم؟ سؤال من كتاب التميز. تركيز الانسولين ونفاذيه الفركتوز ثابته، صح. اختارها؟ لا. تركيز الانسولين يقلل كميه الجلايكوجين الكبدي، المفروض يزوده، هي دي الاجابه. تركيز الانسولين نفاذيه الجلوكوز، صح. اختارها؟ لا. تركيز الجلوكوجون مع كميه جلايكوجين العضل المفروض يزودها، وهنا بيقللها، او سوري بيثبتها، يبقى دي فعلا مالهاش علاقه. المفروض الجلوكاجون ياثر على الجلايكوجين بتاع مين؟ بتاع الكبد بس. يبقى كله فعلا كان صح ما عدا به. رجل يعاني من زيادة مفرطة في عدد مرات التبول والشعور بالعطش. استنى، هما كم حالة اللي كده؟ 2. سكري كاذب أو بول سكري. ثانية، قماءة، تضخم جحوظي، بره الموضوع قبل ما أكمل. وعند إجراء التحليل لمعرفة سبب التبول تبين أن نسبة الجلوكوز في البول قليلة جدا، ماشي، ولون البول أبيض شاحب يميل إلى الشفاف، يعني قوامه مياه كتير وزائبات قليلة، يبقى ده مرض السكري الكاذب. نقص في ال ADH، خلل في الخلايا العصبية المفرزة.
هو ده الاجابه. طب انا امتى كنت اقول بول سكري؟ لو كان جلوكوزه كتير، لو كان لونه غامق، حاجه زي كده. اي من السؤاليات التاليه يوجد بينهما تكامل ايجابي. ما معنى كلمه تكامل ايجابي؟ انت بتعمل حاجه انا هكملها لك. امال ايه الفرق ما بينهم وما بين رجعه سلبيه؟ رجعه سلبيه انت لما تزيد انا اقل، انت لما تزيد انا ازيد وراك عشان اقللك. طب وريني كده. برولاكتين اوكسيتوسين، هي دي الاجابه. تكامل ايجابي، انت تكون اللبن انا انزل اللبن. طب في تاني يا دكتور؟ ايوه اقول لك حاجه تاني. الاستروجين بروجسترون، انت هتعمل انماء بطانه رحم انا هعمل زياده سمك بطانه رحم، زياده الانماء امداد الدموي. في تاني يا دكتور؟ ايوه في عندك مثلا السكرتين مع العصاره البنكرياسيه، انت تطلع مش عارف كده ورا بعض. لكن خلينا بقى في اللي جاي، كورتيزون والاس تي اتش. لا ده لما الكورتيزون يجي يزيد الاس تي اتش يقل، اسمه رجعه سلبيه. تي اس اتش وثيروكسين، تستوستيرون واف اس اتش، كل ده اسمه ايه؟ ده اسمه رجعات سلبيه. في نفس الفكره في الاف اس اتش والال اتش، اسمه تكامل ايجابي. يعني التكامل الايجابي ده ممكن تشوفه ايه؟ اف اس اتش وال اتش في الانثى. ممكن تشوفه فين تاني؟ ممكن تشوفه استروجين وبروجسترون في الانثى. الاف اس اتش والال اتش ازاي؟ طيب الاف اس اتش يكون حويصله جراف، ال اتش يفجر حويصله جراف، وهكذا. لو نقص، لو نقص الهرمون المؤثر على الخلايا الحويصليه القنويه في الجسم. مين هي الخلايا الحويصليه القنويه؟ البنكرياسيه اللي حليناها في اول سؤال. طب مين الهرمون اللي بيأثر عليها؟ السكرتين. لو السكرتين قل يبقى العصاره البنكرياسيه هتقل، سيتعرض الفرد الى ايه؟ عسر الهضم. هي دي الاجابه. طب امتى اقول الميكسوديما؟ لو قال لك اللا قنويه. من خلال الجدول يمكن استنتاج ايه؟ شويه جداول كده جايه رجعه سلبيه. التي اس اتش اعلى من الطبيعي والثيروكسين اعلى من الطبيعي، الاثنين عاليين. المشكله فين؟ نخاميه. الثيروكسين عمال يبعت يقول كفايه والنخاميه مش راضيه تبطل. يبقى خلل فين؟ خلل في الجزء الغدي للغده النخاميه. امال انا امتى كنت اقول الثانيه؟ لو كان واحد عكس الثاني. خلينا نشوف اللي بعده. من خلال الجدول المقابل ما الذي يمكن استنتاجه؟ تي اس اتش قليل، الثيروكسين طالع مع نفسه. انا جيت عنده؟ لا. انا حفزته؟ يا عم. انا جيت عنده؟ لا. امال هو ورمان مع روحه؟ ايوه ورمان مع روحه، وهي دي. يبقى معنى كده وجود ورم في الغده الدرقيه. طب شوف اللي بعديها. تي اس اتش نورمال، الثيروكسين مش طالع. يا عم اطلع. مش طالع يا ثيروكسين، اتحفز. والله ما انا طالع. المشكله في انا كنخاميه؟ لا انا عمال احفزه. المشكله في مين؟ المشكله في الثيروكسين اللي مش راضي يسمع الكلام. يبقى معنى كده وجود خلل بالغده الدرقيه ولا بالنخاميه بالدرقيه؟ نتيجه ايه؟ نقص اليود. تتفق جميع الانزيمات مع جميع الهرمونات في انهما عضويه. ايه ده؟ مش بروتينيه؟ الهرمونات في منها ما هو استرويدي. مصنعه بالريبوسومات، الهرمونات في منها ما هو استرويدي. عشان كده مش جميعها، معظمها ممكن. اي مما يلي يعمل على الاتزان الداخلي. ما معنى كلمه الاتزان الداخلي؟ ضبط الماء والذائبات ودرجه الحراره، البيئه المائيه للجسم. طب الاف اس اتش والال اتش ده نضج جنسي مش اتزان داخلي. البرولاكتين ده رضاعه ملوش علاقه. يبقى مين اللي ليه علاقه؟ الاي دي اتش تنفع، الدوسترون تنفع، انسولين جلوكاجون تنفع، كالسيتونين باراثورمون تنفع. من خلال الشكل المقابل الغده المايسترو، غده الانفعال. هم على الترتيب ايه؟ فين غده المايسترو دي؟ رقم واحد. اللي هي مين رقم واحد دي؟ الغده النخاميه. طب الغده الانفعال اللي هي مين؟ الغده الكظريه. يبقى 1 4 هي الاجابه ب. جميع الهرمونات التاليه تزيد من ضغط الدم عن طريق زيادة انقباضات الأوعية الدموية أو القلبية، ما عدا واحدة ملهاش علاقة بالانقباضات. مين ملوش علاقة بالانقباضات؟ الألدوستيرون. ليه علاقة بإيه؟ بنسبة صوديوم الدم. يبقى بيزيد ضغط الدم بس عن طريق زيادة الذائبات. لكن الاي دي اتش القابض للأوعية الدموية، يبقى بيأثر عليها. الادرينالين بيعمل على ضربات القلب، الثيروكسين بيعمل على ضربات القلب، والدليل تضخم الجحوظي من اعراضه زياده ضربات القلب.
الدوستيرون يعلي الضغط، يعليه، بس ازاي؟ لما يزود الصوديوم فيزيد ورا الميه فيزيد الضغط على الشعيرات الدمويه، يبقى انا زودت الضغط ولكن بطريقه غير مباشره. عشان كده ده يزود الضغط عن طريق زياده الذائبات. 37 اعاده صياغه لكتاب الامتحان من خلال الشكل المقابل اذا كان اكس وواي عنصرين ضروريين النقل السائل العصبي، انا عارفهم، واحد وعكس التاني، يبقى ده صوديوم، الله ينور عليك، وبوتاسيوم. اللي راجع للدم اكس ده الصوديوم، اللي طالع ورايح للبول ده البوتاسيوم. كمل. بينما زاد هو المكون الاكبر من مكونات البول. اكبر حاجه في البول بتبقى ايه؟ ميه، يبقى زاد ده الماء. فين الهرمون الاي دي اتش ياثر؟ هرمون الاي دي اتش ياثر على مين؟ على زد. امال الالدوستيرون ياثر على مين؟ على اكس وواي. والدليل على ان هو فعلا، شايف الميه راجعه ازاي؟ اعاده امتصاص الماء من البول الى الدم، يبقى فعلا ده هرمون الاي دي اتش. الهرمون الذي يؤدي الى افراز الاندروجينات في الذكر، مين اللي بيطلع الاندروجينات؟ ال اتش. مسؤول عن ايه في الانثى؟ بيعمل ايه في الانثى؟ ال اتش بيكون الجسم الاصفر المفرز لمين؟ للبروجسترون. ايه ده؟ ومش الاستروجين؟ لا، الاستروجين بيطلع من حصيله الجراف، حصيله الجراف يبقى الاف اس اتش يا دكتور، يبقى اللي صح كانت ب. 39 قام لاعب كمال اجسام سؤال من بنك الاسئله الامتحانيه بتناول هرمون التستوستيرون دون الرجوع الى الطبيب، فلوحظ عند اجراء التحاليل الطبيه نقص حاد في الحيوانات المنويه. ابتدى ياخد يبلبع التستوستيرون من بره من غير ما يرجع للدكتور، فخد نسبه اكبر من الطبيعي خلت الحيوانات المنويه تتكل على الله. استنتج سبب حدوث العقم عند اللاعب بسبب التاثير المباشر للتستوستيرون على الخلايا الجرثوميه الاميه. التستوستيرون ملوش دعوه بيه، عشان كده دي غلط. بسبب زياده هرمون ال اتش، غلط، المفروض ايه؟ نقص هرمون ال اتش. بسبب ارتفاع درجه حراره الخصيه، مال درجه الحراره بالتستوستيرون، ده ملوش دعوه، يبقى ده الغلط الوحيده اللي تنفع كده. مين معاك؟ جيم. تناول وجبه بها كربوهيدرات وبروتين ودهون مع انسداد للاوعيه الدمويه التي تصدر من الاثنى عشر للبنكرياس، هذا لا يحفز افراز هرمون ايه؟ ده هذا لا يحفز افراز هرمون السكريتين. لان ايه؟ انا دلوقتي لما ابقى واكل المفروض فور وصول الطعام من المعده للاثنى عشر السكريتين يطلع، بس الاوعيه الدمويه مسدوده، يبقى السكريتين مش هيطلع، هذا لا يحفز افراز السكريتين والكوليسيستوكاينين. من المعروف ان مرضى التضخم الجحوظي يحتاجون لكميه اكبر من الفيتامينات. ايه السبب في ان هم بياخدوا فيتامينات كتيره؟ لكي تسرع تفاعلات الايض الاساسي، هي ناقصه، هي اصلا تفاعلات الايض سريعه لوحديها نتيجه زياده الثيروكسين، يبقى دي غلط. نظرا لزياده معدلات التفاعلات، طب استنى، لتنشيط الغده، يا عم هي ناقصه. لتخفيف اثر زياده هرمون الثيروكسين، ايوه هيعملوا ايه؟ يعني انا مثلا خدت من بره فيتامين الف، هيعمل ايه في الثيروكسين؟ خدت من بره فيتامين سي، هيعمل ايه في الثيروكسين؟ يبقى ملوش علاقه التخفيف، هي فعلا نظرا لزياده معدلات التفاعلات الايض الغذائي هيبتدي يستهلك من الحاجات ديت، فيبتدي يعوض الحاجات ديت بالفيتامينات. الهرمون س يستهدف نسيج بالجسم مباشره. طيب ادي س رايح لنسيج. طيب الهرمون ص يستهدف غده مؤثرة على نفس النسيج. ايه اللي صح بالنسبة لسين وصاد؟ هل صاد كده راح للنسيج دايركت؟ لا، انا رحت للغدة اللي اثرت على النسيج. يعملان على نفس العضو؟ لا، يزداد تأثيرهما معا. ايه ليه يعني؟ غلط. لا يتأثران بالتنبيه العصبي، ما ممكن يكون بيتأثران وانا ما اعرفش مين هما. هي اللي صح ايه؟ ينقلان خلال نفس الوسط، مش الاتنين هرمونات. يبقى الاثنين يمشوا في الدم بس. اي الهرمونات الاتيه يحفز الافراز من الخليه الف، خليه طلعت اتش سي ال، يبقى دي خليه مين؟ الجاسترين. رسمه بنك الاسئله الامتحانيه. شويه بنك اسئله امتحانيه تاني. توجد كميه اكبر من الاكسينات على الجانب نقط، لذلك تنمو الخلايا اكثر على هذا الجانب وهو ما يسبب الانتحار. هل الجانب البعيد عن الضوء
ام القريب للضوء؟ البعيد طبعا. يبقى ده اسمه المعرض للرياح؟ لا. المعرض للامطار؟ لا. المعرض للشمس؟ لا. المعرض للظل البعيد. المعرض للشمس ده خلى الاكسنات تهاجر من الناحيه دي للناحيه دي. عندما تتناول الانسولين عن طريق الفم، تعال نشوف بقى اللي هيحصل. انا قلت لكم من شويه يدخل الى داخل خلايا الغشاء المبطن للمعده. غلط. يعمل على نقص سكر الدم. ازاي يعمل؟ لا، يتم هضمه في المعده. هي الاجابه. تعال نشوف اللي بعده. الميتفورمين، الجلوكوفاج يعني، دواء لعلاج مرض السكر، يوصف عاده للمرضى الذين مالهم بقى يعانون من عدم انضباط مستويات الجلوكوز في الدم، ولكن البنكرياس يعمل بصوره طبيعيه. يوجد في الجدول اثار العلاج بالميتفورمين على عدد من المرضى. وضح دور العلاج. بص كده، قبل العلاج كان كميه الجلوكوز اثناء الصيام 18، بعد العلاج 15. خلينا في المهم. اثناء الصيام 11، بعد 7.5. مستوى الانسولين 43 30. تعال نشوف كده. يحفز افراز الانسولين. غلط. يثبط عمل الانسولين. غلط. يحفز الجلوكاجون. طب يثبط الجلوكاجون. تعال نشوف تاني. انتاج الجلوكوز في الكبد اثناء الصيام كان 18، بعد العلاج كان 15. مستوى الجلوكوز في الدم اثناء الصيام 11.5 بقى 7.5. الانسولين 43 بقى 30. يبقى هو ايه؟ حفز الانسولين ولا ثبطه؟ ثبطه. قال له كفايه ما تطلعش انت، انا هطلع اظبط الدنيا. يثبط عمل الانسولين. بعد تناول المحار انتفخ وجه امرأة بشدة، فقدت الامرأة الوعي بعد ذلك. جالها زي ما تقول ايه، حساسية، وكان نبضها غير محسوس. ايه العلاج الطارئ اللي تستخدمه بسرعة عشان تفوق الست دي؟ الادرينالين، عشان تعلي ضربات قلبها، لان هي كده جالها حساسية منه. فهي لما نبضها قل وضغطها قل عايز تلحقها بسرعة، الادرينالين. طب ينفع سيروكسين؟ ينفع، بس هياخد وقت. عشان كده الادرينالين هي ادق كانت اجابة. السؤال اللي بعده. هرمون لا يتعدى غشاء الخلية التي يتعامل معها. يعني ايه؟ احنا عارفين ان الخلية اهي، عشان الهرمون يؤدي وظيفته لازم يرتبط بالمستقبل. ممكن يكون مستقبل خارجي، ممكن يكون مستقبل داخلي. مين اللي مستقبلاته خارجية؟ البروتين. مين اللي مستقبلاته داخلية؟ الاسترويدات. تمام؟ تمام جدا. مين الهرمون الذي لا يتعدى غشاء الخلية التي يتعامل معه؟ يعني هرمون بروتيني، هرمون النمو، لكن استروجين، بروجسترون، اندروستيرون، دي هرمونات استرويدية. الهرمون المستخدم لتحقيق التأثيرات المنشودة من أطفال الأنابيب عقب الزرع في الرحم. مين الهرمون اللي لازم تديه بعد كده عشان يزود زيادة سمك بطانة الرحم وزيادة الإمداد الدموي؟ البروجسترون. يستخدم أيودايد الصوديوم NaI في علاج مرض جريفز، حيث يدمر، ركز، اليود المشع خلايا الغدة. يا نهار ابيض، ده بيموت الغدة. ايوه، احنا بقى عايزين نموت غدة مين عشان يخف؟ مين الشخص اللي المفروض يتعالج بالعلاج دوت؟ الشخص اللي عنده زيادة معدل ضربات القلب، اللي عنده تضخم ايه؟ جحوظي. لكن اللي عنده عدم تحمل البرد او ارتشاف العظام، يعني العظم مليان ميه او هشاشة او زيادة مفرطة في الوزن، كل ده مرض المكسوديما. انت لما تدمر له الغدة، سيروكسينه اللي مش طالع اصلا هيطلع. يا راجل انت كده تستخدم العلاج دوت في الناس اللي سيروكسينها زياده. في الناس اللي سيروكسينها زياده دي لما تدمر لها شويه من خلايا الغده يحصل لها ايه؟ سيروكسين يظبط، فالمعدل يظبط. يبقى في علاج التضخم الجحوظي. اللي بعده. يوضح الشكل الآتي مقطعا عرضيا للبنكرياس به أنواع الخلايا ألف وب وجيم. يعاني مريض باستمرار انخفاضا ملحوظا من مستويات الجلوكوز في الدم، لأنه يكون، الإجابة من هنا، غير قادر على هضم الطعام هضما صحيحا. ماشي، ما بيهضمش، يبقى العصارة البنكرياسية الهاضمة هي اللي فيها المشكلة. إذن الخلايا الحويصلية هي اللي فيها المشكلة. أي الخلايا قد يكون تالفا؟ جيم. امال يا دكتور مين ألف ومين ب؟ ألف ألفا عشان قليلة، ب بيتا عشان كتيرة.
دول ما لهمش علاقه بالهضم، دول لهم علاقه بتنظيم نسبه السكر في الدم. امامك رسم بياني يوضح نسبه الدهون في الجسم لشخصين. اي البدائل التاليه صحيحه؟ س دهونه كتيره، ص دهونه قليله. س يعاني من تلف بيتا بجزر لانجرهانز. نفكر، طب هو لو ما عندوش بيتا شغاله يبقى الانسولين قليل، وطالما الانسولين قليل يبقى ما فيش حد يكون دهون، يبقى دهونه كتيره ازاي؟ الف غلط. س يعاني من قصور في الغده الدرقيه. هي دي الاجابه. طب ليه يا دكتور؟ ما لما يبقى ما عندوش ثيروكسين الاكل ما بيتحرقش، الاكل بيتخزن لان ما فيش ايض. صاد يعاني من تلف الفا. مال الفا ومال الدهون ملهاش علاقه. صاد يعاني من قصور بالغده الدرقيه. لا احنا خلاص عرفناها، هو س. ادرس الرسم الذي امامك، وخد بالك عشان ده سؤال قذر. انا قاصد احط لك في السؤال سؤال قذر. اعاده صياغه للسنه اللي فاتت سنه 2023. ادرس الرسم البياني الذي امامك ثم استنتج ما التركيز اللازم لتثبيط الجذور فقط. لما شفنا السؤال ده في 23 كان عايز تثبيط الاعشاب الضاره، اخترنا 10 أس 3. لكن هنا انا عايز تثبيط الجذور بس، 10 أس 0. طب فين في الاختيارات 10 أس 0؟ 1. اي حاجه أس 0 بكام؟ ب1. يعني انا لازم اروح بالآلة؟ ايوه لازم تروح بالآلة. لازم يا دكتور. اللي خلى طلبة 23 يروحوا مش بالآلة، في العربي كانوا بيدوروا على الآلة. يبقى لو سمحت ما تتفزلكش واسمع الكلام. تثبيط الجذور اهو، نسبة التثبيط هي 10 أس 0. لو كانت اي حاجة أس 0 كنت خلاص ب1. بس ده لا يقيس مش عارف ايه. انا مش عايز اسيب حاجة للاحتمالات، مش عايزك تطلع من الامتحانات عايط علشان خاطر حاجة عبيطة ما كانتش معاك. خد يا عم الآلة وانت رايح. الشكل المقابل يوضح وظيفة بعض الغدد في جسم الإنسان. ادرسه جيدا ثم أجب. ايه نوع الغدد؟ 1 2 3. غدة 1 تتحكم في كمية الماء الخارجة مع البول. ثانية، دي النخامية تحت تأثير هرمون مين؟ ADH. طب النخامية دي غدة ايه؟ غدة صماء. يبقى قنوية غلط، قنوية غلط. انا كده يا ب يا ج. حلو. غدة 2 هدم وهضم الكربوهيدرات. دي مين دي؟ البنكرياس. طب ازاي هضم يا دكتور؟ البنكرياس يا دكتور عن طريق العصارة البنكرياسية الهاضمة، والهدم عن طريق مين؟ عن طريق الانسولين. يبقى انسولين وعصارة بنكرياسية. طب نكمل. غدة 3 تتحكم في طول عضلات الذراع والساق. يبقى ده معناه ممكن حاجة من اتنين، يا اما درقية سلامة القوة البدنية، يا اما نخامية، وفي الحالتين هتشتغل على غدة صماء. اذا انا ماشي صح والاجابة ب. ادرس المخطط التالي. شفنا المخطط ده بدل المرة 4. حدد الهرمون الاكثر خلايا هدف. نشوف المخطط كده. الفص الامامي للغدة النخامية طلعت معاك هرمون 1 2 3. 1 راح للخصية، يبقى ده ممكن FSH او LH. رقم 4 كده لو هرمون يبقى تستوستيرون، او لو مش هرمون يبقى حيوانات منوية. طيب خلينا في نمرة 2 ACTH رايح يطلع 5 قشرة الكظرية. قشرة الكظرية تطلع ايه؟ كورتيزون، الدوستيرون، هرمونات جنسية. طيب 3 TSH عشان يطلع مين؟ ثايروكسين، لان دي الغده اللي في النص دي غده ايه؟ غده درقيه. اكثر خلايا هدف بيشتغل على جميع خلايا الجسم هيبقى نمره كام؟ 6. عارف لو كان في GH، عارف لو كان في هرمون كده بس كان يبقى برضه تنفع. تعال نشوف شويه مقالي. ادرس المخطط الذي امامك. ماذا يمثل الخلايا الهدف للهرمون اكس موضحه نتيجه افرازه؟ بص كده، غده مشتركه بعتت هرمون لغده مشتركه، فرحت الغده المشتركه ردت عليها بماده. ما كانش فيه غيرهم، البنكرياس والامعاء الدقيقه.
لما ستارلينج اكتشف قال ان فور وصول الطعام من المعدة للاثنى عشر تفرز السكرتين والكوليسيستوكاينين لافراز العصارة الهاضمة. اتحل المخطط. ماذا يمثل الخلايا الهدف للهرمون اكس؟ هقول له الخلايا الحويصلية بالبنكرياس. اي اجابة غير كده غلط. موضحا نتيجة افرازه او نتيجة تأثيره، اقول له افراز العصارة البنكرياسية الهاضمة. شكرا. من خلال الشكل المقابل حدد اسم الهرمون س وصاد وعين وميم. تعال نشوف، شفنا المخطط ده قبل كده بس ما سألتكش السؤال ده قبل كده. من مواد نشوية الجلوكوز كورتيزون او اخوه التاني كورتيكوستيرون. من جلوكوز لاي تي بي يبقى ده هضم، يبقى ده سايروكسين، ادق من الانسولين، ادق من الادرينالين. من جلوكوز لجلايكوجين انسولين. من احماض امينيه الجلوكوز كورتيزون اللي بيعمل من الفسيخ شربات، اللي بيعمل من الايه اللي بيصنع الجلوكوز من مصادر غير نشويه. خليك فاكره الكورتيزون. حدد يا رب يا رب يا رب تفتح. حدد الهرمونات المؤثره على منطقه الارتفاق العيني في الذكر. اوعى تقول لي الذكر من ليس لديه ارتفاق عيني. هو ليس لديه ريلاكسين ممكن، لكن حدد الهرمونات المؤثره على منطقه الارتفاق العيني. منطقه الارتفاق العيني دي ايه؟ عظام وغضاريف. هات لي الهرمونات المؤثره على العظام. جي اتش، سيروكسين، انسولين، ثوابت. مش احنا قلنا دول بيأثروا على جميع خلايا الجسم؟ يبقى جي اتش، سيروكسين، مين تاني؟ انسولين. دول ثوابت، اديني خدت الدرجه. بس بما انها عظام يا اخي حط لي اتنين من بتوع العظام. كالسيتونين، الله ينور عليك. واخد تاني اسمه ايه؟ باراث هرمون. بس هي دي الفكره. تعال نشوف 4 و5 عشان نختم بيهم الاسئله بتاعه الهرمونات. قارن بين الخلايا الحويصليه القنويه واللا قنويه من حيث مكان تواجدها افراز كل منها. قلناها في اول سؤال. القنويه في العصاره البنكرياسيه اللي هي بتفرز عصاره بنكرياسيه، يبقى افراز كل منها. العصاره البنكرياسيه توجد في البنكرياس، ماشي. طب اللا قنويه توجد في الدرقيه، افرازها ايه؟ السيروكسين. اخر سؤال. من خلال الشكل المقابل حدد سبب الإصابة بمرض البول السكري مبيدا وجه التشابه مع مرض السكري الكاذب. ايه السبب هنا؟ الانسولين طلع لكن مش بيأثر. حالة اسمها ايه؟ مقاومة الانسولين او تلف مستقبلات الانسولين. يبقى حدد سبب الإصابة، اقول له مقاومة الانسولين او تلف مستقبلات الانسولين. وجه التشابه، قول لي الاعراض. ممكن تعدد التبول، تعدد العطش، هي دي. بس ما تقوليش الاصابه بغيبوبه، خليك في تعدد التبول، تعدد العطش. كده احنا خلصنا الجزء الاول بالنسبه لنا من فيديوهات ليله الامتحان. يا ريت تهدى وتركز تكمل شغلك، بعد كده نخش على باقي الحاجات. واتمنى تكون الدنيا معاك بتوضح اكتر وبتثبت اكتر في الفتره دي. نتقابل على خير، اشوفكم يا رب دايما متفوقين. باي باي، سلام.